السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبنا طلبة أولى ثانوي في كل محافظات مصر، طلابي وأصحابي وإخواتي الولد أخويا والبنت أختي، عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير وبألف سلامة وبألف سعادة. وخلاص يا باشا، النهارده الحصة الأخيرة لينا مع بعض في الترم الأول، حصة ليلة الامتحان. النهارده حبايبنا هنشرح لك المنهج كله، وكمان هنقول لك على أهم الأسئلة وأهم الامتحانات. هتلاقي معانا هنا بوستر، ورقة واحدة سؤال بإجابة، سؤال بإجابة على كل درس، أيا كان أنت محافظة إيه ولا منين، امتحانك هتلاقيه من البوستر ده. فلازم تحفظ البوستر ده كويس جدا. لو حضرتك ما تعرفش اي حاجه عن ماده التاريخ من اول السنه، وسمعت حصه النهارده بتركيز وذاكرت الورقه دي بتركيز، اقسم لك بالله هتخش تقفل الامتحان، وهنتقابل بعد اللجنه هتقول لي الكلام ده بنفسك. لو حضرتك عايز الورقه دي هتكلمنا واتساب، وهتلاقي رقم الواتساب بتاعنا في اول كومنت. وفي حاجه كده هقولها لك في اخر الحصه، بس يا رب افتكر. يلا بينا نخش، يلا بينا. الدرس الاول عند حضرتك كان بيتكلم عن حاجه اسمها الحضاره والتاريخ. تمام كده؟ ايه بقى الحضاره والتاريخ دي؟ قال لحضرتك في البدايه ان الحضاره هي ثمره اي مجهود بيقوم به الانسان نتيجه تفاعله مع البيئه. يعني الهدف الاساسي من خلق الله سبحانه وتعالى لينا هو التفاعل مع البيئه. تمام. عرفنا ان الحضاره كانت نوعين، يا اما حضاره ماديه يا اما حضاره معنويه. حضاره ماديه يعني حاجه تنفع تلمسها بايدك، حضاره معنويه يعني حاجه ما تقدرش تلمسها بايدك، غير ملموسه. يعني الاهرامات، المعابد، الاثار، دي حاجات تنفع تلمسها بايدك، فدي كده حضاره ماديه. حضاره معنويه زي الاخلاق، الفكر، الثقافه، انت مش هتعرف تمسك الاخلاق بايدك، ولا الثقافه بايدك، ولا الفكر بايدك، ولا العادات والتقاليد بايدك، ولا اللغه بايدك. فاذا الحضاره ماديه يعني ملموسه، معنويه يعني غير ملموسه. فكان عندنا مؤرخ امريكي كان اسمه ويل ديورانت. ويل ديورانت ده قال ان الحضاره بتزود من انتاج الانسان الثقافي. فاذا كده ويل ديورانت قال ان الحضاره بتزود الانتاج الانسان الثقافي. تمام. فلو جيت سالتك في الامتحان ويل ديورانت اهتم بانهي جانب من الحضاره، هتقول لي والله يا مستر ويل ديورانت اتكلم عن الحضاره في الجانب الثقافي، يبقى كده الراجل ده اهتم بالجانب المعنوي للحضاره، لان الثقافه دي حاجه غير ملموسه. فلما يجي يقول لك ايه هو النقد الموجه لويل ديورانت، تقول لي انه اهتم بالجانب المعنوي واهمل الجانب المادي. ادي كده النقد اللي بيوجه لويل ديورانت. كمان ويل ديورانت قال عشان اعمل حضاره لازم يكون في حاجه مهمه جدا موجوده. ايه هي يا عم ويل ديورانت؟ قال لك الحاجه اللي لازم تكون موجوده هي الامن والامان. لازم يكون في امن وامان عشان تعرف تعمل حضاره وتعرف تعمل تقدم. قشطه كده. يجي بقى في الامتحان يقول لك ويل ديورانت اتحقق في انهي عصور؟ تقول لي في عصور الدوله القديمه، في عصور الدوله الوسطى، في عصور الدوله الحديثه، لان دي كلها فترات قوه كان فيها امن وامان. طب رأي ويل ديورانت اتحقق بسبب ايه؟ تقول لي بسبب حاجه كانت عندنا في مصر اسمها الحدود الطبيعيه الامنه، اللي كانت في درس عوامل قيم الحضارات اللي هنتكلم عنه كمان شويه. فبسبب الحدود الطبيعيه والامنه اتحقق الامن والامان والاستقرار، فعرفنا نعمل حضاره في عصر الدوله القديمه وفي الوسطى وفي الحديثه. تمام كده؟ تمام. بعد كده عرفت ان كان عندي الحضاره دي بدات في الشرق. بعد ما بدات في الشرق الحضاره راحت الغرب، وبعد ما راحت الغرب هترجع تاني الشرق، وبعد كده هتروح تاني الغرب وهتستقر حتى الان في الغرب. الحضاره بدات في الشرق، في مصر وفي العراق وفي بلاد فارس، هم دول اول ناس كان عندهم حضاره وتقدم. بعد كده الحضاره هتسيبهم، والتقدم والحضاره هيروح للغرب عند بلاد اليونان وعند بلاد الرومان. وبعد كده هترجع تاني الشرق على ايد الحضاره الاسلاميه. وزي ما هنعرف كمان شويه ان كان في حاجه اسمها العصور التاريخيه زي القديمه والوسطى والحديثه والتاريخ المعاصر. عرفنا ان في العصور الوسطى انتشرت المسيحيه والاسلام. فلو جه سالك في الامتحان الحضاره راحت بلاد الشرق للمره الثانيه على ايد الحضاره الاسلاميه في انهي عصور؟ هتقول لي في العصور الوسطى، لان الاسلام ظهر في العصور الوسطى. طب لو جيت سالتك الحضاره في الشرق والغرب انتشرت على حدى سواء، يعني امتى الحضاره كانت موجوده في الشرق والغرب مع بعض في نفس الوقت؟
هتقول لي ده كان في الدولة القديمة أو في عصر القديمة، العصور التاريخية القديمة، لأن في العصور التاريخية القديمة قلنا عرفوا فيها الزراعة والكتابة وبنوا المقابر والمعابد، وظهرت الحضارات زي مصر والعراق واليونان والرومان. فإذا الحضارات في الشرق والغرب بقت مع بعض على حد سواء في العصور التاريخية القديمة. قشطة كده؟ تمام. والجيرانت لما جه اتكلم عن الحضاره اتكلم عن حاجه في الحضاره قلنا اسمها العلاقات الانسانيه. برضو دي حته مهمه. تعال بقى نعرف حاجه اسمها ايه؟ نعرف حاجه اسمها اللي بيميز الحضارات عن بعض. لازم تبقى عارف كده حبيب قلبي ان كل الحضارات بينهم تواصل، بناخد منهم حاجات وهم بياخدوا مننا حاجات، بس التواصل ده ما بيخليهمش شبه بعض، لا يؤدي الى تشابه الحضارات ولا يؤدي الى تصارعها، ما بيتعاركوش مع بعض. اما التواصل ده بيؤدي الى ايه؟ قال لك تواصل الحضارات يؤدي الى استمرارها ويؤدي الى تكاملها، بيكملوا بعض. طب ازاي يا مستر بيتواصلوا مع بعض ومش بيبقوا شبه بعض؟ ما احنا بناخد منهم حاجات وهم بياخدوا مننا حاجات، ازاي في الاخر ما بنبقاش شبه بعض؟ قال لك عشان في حاجتين بيميزوا كل حضارة عن التانية، حاجة اسمها الهوية الثقافية وحاجة اسمها الخصوصية العقائدية. الهوية الثقافية رجالة اللي هو اللغة، العادات، التقاليد. أكيد لغتنا غير لغتهم، عاداتنا غير عاداتهم، تقاليدنا غير تقاليدهم. فبالرغم من إن إحنا بنقلد بعض وبناخد حاجات من بعض، بس أكيد هنختلف في الهوية الثقافية، في اللغة والأدب والفكر والثقافة والعادات والتقاليد، وأكيد هنختلف في الدين. يبقى إيه اللي بيميز كل حضارة عن التانية؟ تقول لي الهوية الثقافية والخصوصية العقائدية. هي لو لقيت في الاختيارات اللغة والأدب العادات والتقاليد، الفكر الثقافة الدين. قشطة كده؟ يبقى أنا كده عرفت الجزئية بتاعة الحضارة. تعالى بقى نتكلم عن حاجة اسمها التاريخ. كان عندنا بقى يا جدعان بعد كده حاجة اسمها العصور التاريخية، وأول عصر تاريخي هي العصور القديمة. بعد كده حاجة بنسميها العصور الوسطى، وبعد الوسطى الحديثة، وبعد الحديثة حاجة اسمها التاريخ المعاصر. دي كده يا جدعان اسمها العصور التاريخية. وفي فرق بين العصور التاريخية والعصور الفرعونية. عصور تاريخية كده بتكلم عن العصور بتاعت التاريخ عموما اللي احنا قسمناهم اهو لأربع فترات. عصور فرعونية كده بتكلم عن الفراعنة، مش دول بقى خالص، كده بتكلم عن عصور الفراعنة اللي هم العصر العتيق والدولة القديمة والانتقال والوسطى والحديثة والمتأخر. ففي فرق بين العصور التاريخية والعصور الفرعونية. تعال بقى نعرف كل واحدة حصل فيها ايه. قال لك العصور القديمة دي عرفوا فيها الزراعة، يبقى أي حاجة تخص الزراعة يا جدعان كانت في العصور القديمة. عرفوا فيها الكتابة، فلما يجيب لك أي كتابة زي الكتابة المسمارية اللي كانت في العراق، الكتابة الهيروغليفية اللي كانت في مصر، إمتى؟ في العصور القديمة. عرفوا فيها الزراعة والكتابة، وبنوا كمان المقابر، وبنوا كمان المعابد. في أي مقبرة أو معبد كانت إمتى؟ تقول لي في العصور التاريخية القديمة. ركز بقى كده معايا. إحنا مثلا عندنا ملكة كان اسمها حتشبسوت. الملكة حتشبسوت دي يا جدعان عندها معبد في الدير البحري. بالله عليك بقى لما اقول لك معبد حتشبسوت كان في انهي عصر تاريخي؟ تقول لي في العصور التاريخيه القديمه. في انهي عصر فرعوني؟ تقول لي في العصور الفرعونيه الحديثه، لان هي كانت ملكه من ملوك الدوله الحديثه. ففي فرق بين العصور التاريخيه والعصور الفرعونيه. في فرق بين مواد اولى ثانوي وماده التاريخ اللي في اولى ثانوي. هنا بتكلم عن المواد كلها، هنا بتكلم عن التاريخ بس. لما اقول لك عصور تاريخيه كده بتكلم عن التاريخ اللي كان في الدنيا كلها، في العالم كله، في كوكب الارض كله. عصور فرعونيه كده بتكلم عن الفراعنه، عن دوله مصر بس. تمام. وكمان ظهرت الحضارات في مصر والعراق وبلاد فارس واليونان والرومان. فكده مستر مصر والعراق وبلاد فارس دول بلاد شرق، يونان والرومان دول بلاد الغرب. فلما يجي يسالك في الامتحان الحضاره ازدهرت في الشرق والغرب على حد سواء، يعني مع بعض، امتى؟ تقول لي في العصور التاريخيه القديمه. السؤال ده مهم. طب العصور الحديثه والعصور الوسطى والعصر الايه؟ التاريخ المعاصر. تعال نشوف الوسطى. قال لك الوسطى ظهرت فيها المسيحيه، والكنيسه الكاثوليكيه سيطرت على اوروبا، وكمان ظهر الاقطاع في اوروبا. وكلمه اقطاع يعني الضعف، يعني الاضمحلال، يعني الفقر، يعني الجهل، يعني المرض. ده معنى كلمه الاقطاع. كل ده كان موجود في اوروبا. وكمان ظهر الاسلام، وكمان ظهرت الفتوحات الاسلاميه. فلما يجي يسالك في الامتحان اي قائد اسلامي بقى يجيبه لك فتح اي دوله في العالم امتى؟ تقول لي في العصور الوسطى. تمام. يبقى كده يا مستر احنا اتكلمنا عن ديانتين في العصور الوسطى. يبقى العصر ده بيتميز بحاجه اسمها النزعه او الصبغه الدينيه.
بعد كده هنبدأ في التاريخ الحديث. التاريخ الحديث ده حبيب قلبي ترتيبه مهم، حصلت فيه نهضة أوروبية، بعد كده حصل ثورة صناعية، بعد كده حصل كشوف جغرافية، وآخر حاجة حصلت هي الاحتلال الأوروبي. ليه الترتيب مهم؟ لأنه هيجي يسألك سؤال في الامتحان هيقول لك كذا ارتبط بإيه وكذا أدى إلى إيه، وتفرق. لو جيت سألتك ده ارتبط بإيه غير لما أقول لك ده أدى إلى إيه. لو جه سألك في الامتحان الثورة الصناعية ارتبطت بإيه؟ تقول لي ارتبطت بالنهضة الأوروبية، ما هي اتعملت بسبب النهضة الأوروبية. طب الثورة الصناعية أدت إلى إيه؟ أيوه يا مستر، أدت إلى الكشوف، لأن بعد ما عملوا ثورة صناعية اكتشفوا حاجات في الجغرافيا. طب الكشوف الجغرافية ارتبطت بإيه؟ هتقول لي ارتبطت بالثورة الصناعية، ما هي اتعملت بسبب الثورة الصناعية. طب الكشوف الجغرافية أدت إلى إيه؟ تقول لي أدت للاحتلال، لأن هم بعد ما كشفوا حاجات في الجغرافيا عملوا احتلال. يبقى الثورة الصناعية ارتبطت بالنهضة الأوروبية. طب الثورة الصناعية أدت إلى إيه؟ يبقى الكشوف الجغرافية. طب الكشوف ارتبطت بإيه؟ ارتبطت بالثورة الصناعية. طب الكشوف الجغرافية أدت إلى إيه؟ أدت إلى الاحتلال الأوروبي. يبقى في فرق بين ارتبطت بإيه وأدت إلى إيه. طيب يعني ايه يا مستر كشوف جغرافيه؟ يعني اكتشفوا حاجات في الجغرافيا. فلما يجي يسالك امريكا الشماليه، امريكا الجنوبيه، قاره استراليا، طريق راس رجاء الصالح، كل دول تم اكتشافهم امتى؟ تقول لي في العصور الحديثه. طب الاحتلال الاوروبي، اي احتلال دوله اوروبيه لاي دوله عربيه افريقيه برضه كان في العصور الحديثه. طب التاريخ المعاصر قال لك ده كان بيتميز بالتناقض، لانه كان ليه ايجابيات وكان ليه سلبيات. ايجابياته ان الانسان طلع على سطح القمر وظهرت المعلومات والدول حصلت على الاستقلال. يبقى في العصور الحديثه الدول كانت محتله، في التاريخ المعاصر حصلوا على الاستقلال. فلما يجي يقول لك التاريخ المعاصر ازاي صلح من اخطاء التاريخ الحديث، تقول لي حيث ان في العصور الحديثه حصل احتلال اوروبي، وفي التاريخ المعاصر حصلوا على الاستقلال. في نفس الوقت كان في حاجات وحشه يا مستر، ان حصل تلوث للبيئه. فلما يجي يقول لك ظاهره الاحتباس الحراري كانت امتى؟ تقول لي في التاريخ المعاصر. كمان يا مستر حصل حروب عالميه مدمره زي الحرب العالميه، فده برضه كان في التاريخ المعاصر. في مشكله كده؟ في اي كلام جميل؟ طيب ادي كده حبيب قلبي العصور التاريخيه. ركز بقى معايا، اطول عصر هو الدولة القديمة، العصر سوري التاريخ القديم، ده أطول العصور التاريخية. أقصر عصر تاريخي هو المعاصر، يبقى ده كده إيه؟ أقصر عصر. ممكن بقى بالله عليك تركز معايا سنة. إحنا اتفقنا إن كان في حاجة حبيب قلبي اسمها عصور تاريخية، وفي حاجة حبيب قلبي اسمها عصور فرعونية. اتفقنا إن العصور التاريخية هي القديمة، الوسطى، الحديثة، والتاريخ المعاصر. العصور الفرعونية يا مستر اللي هو العتيق بقى، الدولة القديمة، عصور الانتقال اللي هو الانتقال الأول والثاني، والدولة الوسطى، والحديثة، والعصر المتأخر. يبقى كده فعلا في فرق بين العصور التاريخية والعصور الفرعونية. ركز بقى كده عشان في أسئلة بتلخبط. لو جيت سألتك في الامتحان أطول العصور التاريخية مين؟ غير لما أقول لك أطول العصور الفرعونية مين؟ غير لما أقول لك أطول العصور الفرعونية من حيث القوة، غير لما أقول لك من أقصر العصور التاريخية، غير لما أقول لك أقصر العصور الفرعونية. أسئلة والله اتلخبط في الامتحان. نبدأ واحدة واحدة. أطول العصور التاريخية كده بتكلم عن العصور التاريخية اللي هم القديمة، الوسطى، الحديثة، المتأخر، ما بتكلمش عن دول، بتكلم عن العصور التاريخية. فأطول عصر تاريخي فيهم هي العصور التاريخية القديمة. طب أطول عصر فرعوني كده بتكلم عن عصور الفراعنة. فأطول عصر فرعوني هو العصر المتأخر. طب أطول عصر فرعوني من حيث القوة ما ينفعش أقول المتأخر طالما في كلمة قوة، لأن العصر المتأخر ده كان عصر ضعف ما عدا الأسرة ال 26 بتاعت أبسماتيك الأول والملك نخاو الثاني. فهنا بقول لك أطول عصر فرعوني للقوة، فإذا ما ينفعش أختار المتأخر. فأطول عصر فرعوني من حيث القوة يبقى الدولة القديمة، عصور الدولة القديمة.
يبقى اطول عصر فرعوني المتاخر. اطول عصر فرعوني من حيث القوه يبقى القديمه. اقصر عصر تاريخي كده بتكلم عن العصور التاريخيه، فاقصر واحد فيهم هو المعاصر. طب اقصر عصر فرعوني كده بتكلم عن الفراعنه، هو عصر الانتقال الاول. يبقى في فرق بين العصور التاريخيه والعصور الفرعونيه. قشطه كده يا جدعان؟ في اي مشكله؟ كلام جميل. يلا بينا. عرفنا كده العصور التاريخيه. عندنا بعد كده حاجه اسمها اهميه دراسه علم التاريخ. بتدرس تاريخ ليه؟ قال لك والله انا بدرس تاريخ علشان يكون عندي تنميه شعور بالمسؤوليه، يكون عندي مسؤوليه مستر اتجاه البلد. بدرس تاريخ عشان يبعدني عن التعصب، يبقى الابتعاد عن التعصب. بدرس تاريخ عشان يعمل استخلاص للعبر، اتعلم من غلطات الناس اللي قبلي. بدرس تاريخ عشان يبرز لي، يعني يبين لي القدوة الصالحة، الناس الكويسة بتوع زمان. تيجي لك ازاي في الامتحان؟ لما يجي يقول لك في الامتحان حاجة اسمها منظمات المجتمع المدني. اول ما تشوف منظمات المجتمع المدني ده يبقى ده تنميه شعور بالمسؤوليه. مين هم دول يا مستر؟ ناس بتحل مشاكل المجتمع، فبيحلوا المشاكل دي عشان هم عندهم شعور بالمسؤوليه تجاه المجتمع. لما يجي يقول لك احنا بنقوم بترميم الاثار اللي موجوده في مدينه كذا، ليه بنرمم الاثار وبنحافظ عليها؟ عشان عندنا شعور بالمسؤوليه. طيب الابتعاد عن التعصب، لما يجي يقول لك ان مفيش لغه احسن من الثانيه، مفيش حضاره احسن من الثانيه، مفيش دين احسن من الثانيه. لما يقول لك ان الحضاره الاسلاميه استفادت من الحضاره الفارسيه، من الرومانيه، من اليونانيه، يبقى كده فعلا الاسلام استفادوا من ناس تانيين اهو. يبقى ده دليل على الابتعاد عن التعصب، ما تكونش متعصب. طب استخلاص العباره، اي حد بقى اتعلم من غلطه واحد تاني. لما اقول لك مثلا ان مصطفى كامل اتعلم من غلطة أحمد عرابي، لما أقول لك مثلا إن السادات في حرب أكتوبر اتعلم من غلطة جمال عبد الناصر في حرب اسمها 1967، يبقى ده فعلا كده اتعلم من غلطة اللي قبله. إبراز القدوة الصالحة، لما يكلمك عن شخصيات صالحة زي خالد بن الوليد، زي عمر بن الخطاب، زي عثمان بن عفان، زي الرسول صلى الله عليه وسلم، زي المسيح عيسى ابن مريم، كل ده كده اسمه ابراز قدوه صالحه. بيبين لك القدوه الصالحه بقى دي ليه؟ عشان يخرج جيل قادر على قياده المجتمع. السؤال ده بيجي في الامتحان على طول، يجي يقول لك الهدف منها ايه؟ تقول لي اخراج جيل قادر على حل مشاكل المجتمع. حلو الكلام؟ حلو الكلام. كان عندنا بقى حبيب قلبي بالله عليك جزئيه مهمه كده تخص المسيحيه. انا اتفقت معاك ان احنا كان عندنا عصور التاريخيه اللي هم القديمه والوسطى والحديثه والتاريخ المعاصر، دي العصور التاريخيه. عرفنا ان العصور التاريخيه انتشرت فيها المسيحيه في الوسطى، صح كده؟ ركز بقى معايا. لو جيت سالتك في الامتحان المسيحيه في القديمه والمسيحيه في الوسطى والمسيحيه في الحديثه، دي في العصور التاريخيه. لو جيت سألتك في الامتحان المسيح اتولد امتى؟ تقول لي المسيح عيسى ابن مريم اتولد في العصور التاريخية القديمة. لما اقول لك المسيحية دخلت مصر على ايد مرقس امتى؟ برضه كان في العصور القديمة. لكن لما اقول لك المسيحية انتشرت في اوروبا امتى؟ تقول لي في الوسطى. لكن لما اقول لك ظهرت في الامريكتين زي امريكا الشمالية وامريكا الجنوبية وكمان استراليا امتى؟ تقول لي في الحديثة. ليه يا مستر ما قلتش ان هو دول ظهروا في الوسطى؟ لان زي ما قلت لك في العصور الحديثه حصل الكشوف الجغرافيه، فالقارات دي تم اكتشافهم في الحديثه. فاذا المسيحيه هتوصل لهم امتى؟ في الحديثه لما اكتشفوها. ازاي المسيحيه هتبقى في الامريكتين وفي استراليا في الوسطى واصلا في الوسطى ما كانوش لسه اكتشفوها؟ هم اكتشفوها في الحديثه. زي مثلا انت بتاخد مع مين تاريخ دلوقتي؟ مع مستر يوسف الساحر. ما كنتش بتاخد معايا في اولى اعدادي ليه؟ ما كنتش بتاخد معايا في ثالثه اعدادي ليه؟ عشان ما كنتش لسه تعرفني. نفس الكلام. فالمسيحيه في الامريكتين وفي استراليا ما انتشرتش في الوسطى عشان ما كانش لسه اكتشفوها اصلا. القارات دي ما كانش لسه حد اكتشفها، فلما اكتشفوا القارات دي في الحديثه ظهرت فيهم المسيحيه. يبقى المسيح ظهر في العصور القديمه. مصر دخل لها المسيحيه على يد مرقس في القديمه، المسيحيه انتشرت في الوسطى، المسيحيه دخلت القارات دي امريكا الشماليه وامريكا الجنوبيه واستراليا في الحديثه. تمام كده يا جدعان؟ تمام. ادي كده الدرس الاول اللي هو الحضاره والتاريخ بكل تركاته وافكاره.
عندنا بعد كده حاجه اسمها مصادر دراسه الحضارات. وعرفنا حبيب قلبي ان انا عشان ادرس الحضارات لازم يكون عندي مصادر، يعني معلومات، والمعلومات دي بجيبها يا اما من مصادر اوليه يا اما بروح اجيبها من مصادر ثانويه. الفرق بين الاثنين قال لك المصدر الاولي ده بيكون معاصر للحدث، يعني اللي كتب الحاجه دي سمعها بودنه وشافها بعينيه، لكن دي اتكتبت بعد مرور زمن طويل. فلما يجي يقول لك مثلا مستر يوسف محمد اتكلم عن بناة الاهرام، انا كده مصدر ثانوي لان انا ما شفتش بناة الاهرامات بعيني. جمال حمدان اللي كتب كتاب عن اسمه شخصيه مصر، لما جه اتكلم عن مصر الفرعونيه ده مصدر ثانوي لان هو ما كانش اصلا موجود ايام الفراعنه، اكيد ما فيش واحد ايام الفراعنه كان اسمه جمال. فانا كده عرفت ان المصادر الاوليه بتعاصر الاحداث، لكن دي اتكتبت بعد مرور زمن طويل. دي يا مستر بتكون اكثر دقه انها كتبت وقت وقوع الحدث. دي ميزتها ان هي سهله ومتوفره، تعرف تجيبها من على النت، من الكتب، من اي حاجه تجيب معلومات. المصادر الاوليه يا مستر عرفت ان هي زي الاثار، زي البرديات، زي النقوش، زي النقود والمسكوكات، زي الأسطراقة. المصادر الثانوية قلنا زي الفلاسفة، زي الشعراء، وزي الأساطير. تعالى بقى ناخد كل حاجة فيهم ونبدأ كده بالمصادر الأولية. كان عندنا بقى حبيب قلبي حاجة في المصادر الأولية اسمها بردية إبرس. بالله عليك بقى ركز معايا على بردية إبرس دي عشان مهمة. بردية إبرس دي حبيب قلبي عرفنا منها معلومات. في البداية كده عرفنا إن المصريين القدماء بيتكلموا في البردية دي عن علم الطب، وعرفنا يا مستر ان هم كان عندهم كذا مرض، وكل مرض ليه دكتور، مش دكتور واحد وبيعالج كله، كل مرض ليه دكتور. فكده كان عندهم التخصص في الطب. عرفت يا مستر ان هو هيعالج الامراض، يعني هيطلع ادويه، وهيعمل الادويه دي يبقى اكيد هيعملها من علم الكيمياء، يبقى تثبت تفوقهم في علم الكيمياء. لو جيت سالتك تفيد الناس اللي في كليه ايه، تقول لي تفيد الناس اللي في كليه طب وكليه اسمها كليه الصيدله. تثبت تفوقنا في نشاط اقتصادي. ايه هو النشاط الاقتصادي؟ مستر النشاط الاقتصادي يا زراعه يا صناعه يا تجاره. دي زراعه ولا صناعه؟ اوعى تغلط وتقول لي برديه فنبات البردي ونبات يبقى بيتزرع يبقى زراعه، غلط، لان نبات البردي بينمو دون تدخل الانسان، فما كناش بنزرعه. فاحنا ازاي متفوقين في الزراعه ببرديه ابرس؟ احنا اصلا ما كناش بنزرعه. لكن يثبت تفوقنا في نشاط اقتصادي الصناعه، لانه بعد ما بيتزرع لوحده احنا بقى ناخده نصنعه لورق نكتب عليه. يبقى برديه اثبت ابرس تثبت تفوقنا في الطب، عرفتنا ان كان عندنا تخصص في الطب، تثبت تفوقنا في علم الكيمياء، وان احنا كده تفيد الناس اللي في كليه الطب وكليه صيدله، وتفيد الناس وعرفتنا ان احنا كنا متفوقين في مجال الصناعه عشان خدناه صنعناه. طيب بعد كده كان عندي حاجه اسمها البرديات، وكان عندي حاجه اسمها الاسطراقه. ايه يا مستر الفرق بين الاثنين؟ قال لك البرديات دي كان سعرها غالي، وطالما سعرها غالي يبقى هيستخدمها ابناء الطبقه العليا، وطبعا كانوا بيستخدموها في الكتابه، ومصر كانت هي مصدر تصديره الوحيد، ما كانش حد عنده بردي في العالم غيرنا احنا. طب الاسطراقه قال لك بسبب ان البردي سعره غالي، فالطبقه الفقيره والطبقه الوسطى معهمش فلوس يشتروا بردي، فهيكتبوا على ايه؟ قال لك نهر النيل فادهم، جابوا الطمي بتاع نهر النيل عملوا منه الفخار، والفخار ده لما يتكسر ياخدوا الحاجات اللي اتكسرت دي اللي بيسموها شقفه يكتبوا عليها. فالاسطراقه دي يا مستر استخدمت للكتابه. كده يا مستر لكل مشكله حل. المقوله دي تنطبق على البرديات والاسطراقه. المصريين كان عندهم مشكله معهمش فلوس يشتروا بردي، لقوا الحل استخدموا الاسطراقه. كده مستر البرديات والاسطراقه تثبت ان كان في تقسيم طبقي في مصر. ايوه مستر فعلا كان في طبقه عليا وفي وسطى فقيره. كده الحاجتين دول بيعبروا عن الوضع الاقتصادي وكمان الاجتماعي، ان في ناس اغنياء وفي ناس فقراء. ادي البرديات والاسطراقه. كان عندنا كمان من ضمن المصادر الاوليه حاجه اسمها النقوش، يعني اي حاجه اتكتبت على معبد على مقبره. والنقوش عندنا يا مستر كان نوعين، يا اما نقوش بنسميها النقوش الغائره، يا اما نقوش بنسميها النقوش البارزه. كلمه غائره يعني حد مسك قلم كده زي ده وفضل يحفر لجوه فالرسمه لجوه. البارز يعني الرسمه لبره زي ال 3 دي بالظبط. النقش الغائر زي حجر
اسمه حجر باليرمو، وده مهم جدا لازم يسألك عنه في الامتحان. تمام كده؟ ايه بقى حجر باليرمو ده؟ قال لك حجر باليرمو ده حبيب قلبي من خلاله عرفنا كل اسامي الملوك اللي حكم مصر من اول قبل الاسورات، يعني قبل الملك مينا، لحد ثالث ملك حكم في الاسره الخمسه. بنعرف منها الاحداث السياسيه والحروب اللي حصلت في الفتره دي. طيب صلاة نعرمر قال لك دي كانت لوحه من وجهين، عرفنا من خلالها صوره مينا وهو بيضرب الاعداء، وعرفنا الأسلحة اللي كانت موجودة في فترة مينا. مين يا مستر؟ في اللوحة دي بنبين توحيد مصر، مملكة الشمال مع الجنوب لما مصر بقت دولة واحدة. يبقى من خلال اللوحة دي عرفنا إن كان في حكومة مركزية موحدة، خلاص بقى في حكومة واحدة. ودي بتتكلم عن الأسرة الأولى اللي بنسميه برضو العصر العتيق. صعب كده يا جدعان؟ طيب لو جيت سالتك بقى في الامتحان ايه الشبه بين حجر باليرمو وصلايه نعرمر؟ تقول لي يا مستر مش دي بتتكلم عن الاسره الاولى اللي هو العصر العتيق؟ ايوه. ودي بتتكلم لحد ثالث ملك في الاسره الخامسه؟ يبقى برضو اتكلمت عن الاسره الاولى. ما بتتكلم لحد الاسره الخامسه يبقى برضو اتكلمت عن الاولى اكيد. ما بتتكلم لحد الخامسه يبقى الاولى اكيد اتكلمت عنها. يبقى الشبه بين الاثنين ان الاثنين اتكلموا عن الاسره الاولى والاثنين اتكلموا عن العصر العتيق. حجر باليرمو بقى لما يجي يقول لك في الامتحان فلان الفلاني ايا كان اسمه ايه، الراجل ده تجيب منه معلومات عن مصر امتى؟ لو لقيته بيقول لك اسره اولى ثانيه ثالثه رابعه خمسه يبقى ده حجر باليرمو. قشطه كده يا جدعان؟ صعب؟ في مشكله؟ يبقى اي ملك من اول قبل الاسرات لحد اسره اولى ثانيه ثالثه رابعه خمسه، طالما ملك في الفتره دي تجي منه معلومات منين؟ تقول لي حجر باليرمو. يعني مثلا سليم في مؤسس الاسره الرابعه رحلته التجاريه تجيبها منين؟ من حجر باليرمو. اسره رابعه يبقى حجر باليرمو لانه اتكلم في حجر باليرمو عن الاسره الرابعه. صعب يا جدعان الاثنين دول؟ كلام جميل. كان عندنا حاجه كمان اسمها النقود والمسكوكات اللي هي الفلوس والعمله. بالله عليك بقى ركز معايا في النقود والمسكوكات. العمله دي حبيب قلبي ده بيكون مثلا شكلها، بيقول لك ان بيكون عليها صوره للحاكم. دي مثلا اهو الحاكم، تمام؟ حلو الكلام، حلو الكلام. بيكون كمان عليها ختم. الختم ده عشان يمنع ان هو يتزور. نفترض مثلا الختم اهو يوسف، الامضه بتاعتي، الساحر، قشطه عمنا، ادي الختم عمنا اهو. طيب يبقى الختم ده لمنع التزوير، يبقى هدفه هدف سياسي وهو منع التزوير لحفظ العمله، ودي حاجه اقتصاديه. طيب العمله بقى دي بتعرف منها ايه؟ قال لك انا بعرف حاجات بسبب صوره الحاكم، وبعرف حاجات بسبب وزن ونوع العمله. صوره الحاكم بعرف منها الحاله السياسيه. ما دي حقيقه مستر، انت لو مسكت صوره لاي حاكم وعرفت الحاكم ده مين فاكيد هتعرف الوضع السياسي بتاع الدوله كان ايه. فمن خلال العمله بنعرف الحاله السياسيه، ومن خلال صوره الحاكم بعرف الفتره الزمنيه. فعلا يا مستر، ما انا لو شفت الحاكم اللي هو مثلا الملك رمسيس الثاني فانا هعرف كده خلاص ان ده كان في الدوله الحديثه، لان انا عارف ان رمسيس الثاني. فمن خلال صوره الحاكم بعرف الفتره الزمنيه. لكن من خلال وزن ونوع العمله بعرف الحاله الاقتصاديه. لو لقيت العمله دي معموله من الذهب يبقى الناس دي اقتصادهم كان عالي، لقيتها من البرونز والنحاس كده وحاجات اونطه يبقى الناس ده اقتصادهم كان واقع. شفت المعلومات بقى دي؟ ما ينفعش تجيب معلومات من النقود والمسكوكات اللي هي العمله عن مصر، لان احنا ما كانش عندنا عمله. مصر الفرعونيه ما كانش عندها عمله. لكن لما كملنا في مصر القديمة بعد انتهاء عصر الفراعنة اللي انتهى في العصر المتأخر زي ما انت عارف، وقعنا تحت الاحتلال اليونان واحتلال الرومان، عرفنا العملة منهم، هم اللي علمونا العملة بعد انتهاء مصر الفرعونية، بعد انتهاء الفراعنة. فإذا المعلومات دي كلها تنفع نجيب منها معلومات عن أي دولة إلا مصر الفرعونية لأن ما كانش عندنا عملة. قشطه كده يا جدعان؟ لكن لو قال مصر القديمه فكده يقصد كمان بعد الفراعنه، يبقى ينفع نجيب معلومات عن مصر القديمه من العمله بعد انتهاء الفراعنه لما وقعنا تحت الاحتلال. تمام كده؟ تمام. عندنا ناس يا مستر اسمهم المؤرخين، وكتابات المؤرخين دول برضه مصدر اولي. عندنا 2 مؤرخين، عندنا واحد اسمه مانيتون السمنودي وعندنا واحد اسمه هيرودوت. مانيتون السمنودي ده مستر اللي قسم مصر ل 30 أسرة.
وده مؤرخ مصري. هيرودوت ده مؤرخ يوناني من بلاد الإغريق، يعني من الغرب. اتكلم عن مصر في كتاب اسمه تمحيص الأخبار، واتكلم عن مصر في الكتاب ده في الجزء الثاني، واتكلم عن جغرافية مصر ومدن مصر. فلو جاء قال لك التقسيم الإداري لمصر الفرعونية تعرفه من مين؟ السؤال ده مهم جدا. تقول لي اعرفه من كتابات هيرودوت. طب لو قال لك في الامتحان تفضل كتابات مانيتون ولا هيرودوت احسن؟ اكيد مانيتون لانه مصري، فاكيد هيعرف من مصر معلومات عنها اكتر. ادي كتابات المؤرخين. طيب تعالى بعد كده نكمل يا حبيب قلبي مع بعض، ونخش بقى على المصادر الثانويه زي الفلاسفه. كان عندي يا مستر الفلاسفه دول اللي هم سقراط وافلاطون وارسطو، كتاباتهم بتتميز بالمبالغه والخيال. يعني لما كانوا بيتكلموا عن اي حاجه ما بيتكلموش عن الموضوع، بيسرحوا بدماغهم وخيالهم. فايه هي الصفه اللي لازم تكون موجوده في المؤرخ؟ الموضوعيه، مش الصدق، الموضوعيه، يتكلم في الموضوع وبس. طيب بعد كده كان عندنا حاجه اسمها كتابات الشعراء، وكان عندنا شاعر اسمه هوميروس، وده يوناني. هوميروس ده عمل كتاب اسمه الإلياذة والأوديسا. ايه يا مستر الكتاب ده؟ قال لك الراجل ده بسبب الكتاب ده بيتكلم بيه عن وضع اليونان السياسي ووضع اليونان الاجتماعي، بس يعتبرناه مصدر ثانوي لانه اتكلم عليها بطريقه غير مباشره. زي محمد منير مثلا كده لما قال ازاي ترضي لي يا حبيبتي اتمع شق اسمك وانتي عماله تزيدي في حيرتي ومش عارف ايه غبتي ازاي. هنا محمد منير الاغنيه تفهم منها انه بيتكلم عن مصر. انا مش عارف ايه الاغنيه اللي انا قلتها دي، انا مش حافظها قوي. المهم هنا تفهم ان محمد منير مش بيتكلم عن مصر، ده بيكلم حبيبته، لكن في الواقع هو بيتكلم عن مصر. بيقول ازاي يا مصر يا حبيبتي عايز انا احبك وانت بتظلميني مش عارف ايه والكلام ده كله. يبقى هنا محمد منير ما كانش يقصد حبيبته، هو بيتكلم عن مصر بس جابها بصيغه ان هو بيكلم حبيبته. نفس الكلام هوميروس لما جه اتكلم عن وضع اليونان السياسي والاجتماعي ما قالش اليونان، ما اتكلمش عنها دايركت كده، جابها بطريقه غير مباشره والف قصه وبيت شعر واتكلم عنه. خلاص كده. فاذا كتابات هوميروس بنعرف منها الوضع السياسي والوضع الاجتماعي، لكن اعتبرناها مصدر ثانوي لانه استخدم المبالغه والخيال. تمام. كان عندنا بعد كده حاجه اسمها الاساطير، والاساطير دي يا حبيب قلبي هي قصص ما حصلتش لكن بتتورث من جيل لجيل. اشهر اتنين هي مصر اللي عملت قصه ايزيس واوزوريس، وكمان العراق اللي عملت قصه الطوفان. يبقى كده مصر والعراق بيشتركوا مع بعض في وجود الاساطير وكمان وجود الانهار، لان احنا عندنا نهر النيل هم عندهم دجله والفرات. ادي كده درس مصادر دراسه الحضارات. تعال نتكلم بعدها عن حاجه اسمها عوامل قيام الحضارات. مركز معايا يا قلبي انت مركز معايا؟ صح كده معايا، الحصه لسه طويله. بالله عليك صح معايا، هلم لك الدنيا كلها والله، بس صح وفقوا معايا. ايه بقى يا مستر عوامل قيام الحضارات دي؟ قال لك والله يا اخويا عوامل قيام الحضارات دي ان المصري القديم عنده حاجات ساعدته يعمل حضاره. فكان عنده حاجه اسمها العوامل الطبيعيه، يعني ربنا اللي اداها له، وعنده عوامل بشريه. العامل البشري يا مستر اللي هو كفاح الانسان. طب ايه بقى العوامل الطبيعيه؟ ركز بقى معايا. قالك العوامل الطبيعيه ان كان عنده نهر النيل، كان عنده موقع متميز، كان عنده المناخ، كان عنده حدود طبيعيه، كان عنده معادن وكمان صخور. تعال بقى نتكلم عن كل واحده لوحدها. نهر النيل عمل ايه للمصري القديم يا مستر؟ قال لك نهر النيل ده حقق له الوحده وحقق له التضامن. عمل له ايه تاني يا مستر؟ قال لك ده عمل له حاجه كمان وهي التكافل والتكامل. اصحى معايا وسيب اللي في ايدك وسيب الاكل والشرب. عمل له كمان التواصل مع الاخرين. كل ده مستر نهر النيل عمله له؟ قال له طبعا. تيجي لك ازاي في الامتحان؟ قال لك يا صاحبي لما يجي يقول لك ان المصريين حصل فيضان فاتحدوا مع بعض وبانوا السدود، او اتحدوا اهو، يبقى ده وحده وتضامن. لما اقول لك ان مملكه الشمال كانت بتعمل تجاره مع مملكه الجنوب والاتنين بيبدلوا محاصيل مع بعض، يبقى ده تكافل وتكامل. لما اقول لك ان مصر كانت بتعمل تجاره مع الدول المجاوره عن طريق نهر النيل، يبقى ده كده تواصل مع الاخرين. صعبه؟ ادي كده نهر النيل. طيب
يلا بينا. ما تنساش ان مملكه الجنوب ومملكه الشمال لما كانوا بيعملوا تجاره مع بعض كانوا بيبداوا من الجنوب يروحوا الشمال، وكانت تيجي الرياح الشماليه اللي هو عامل طبيعي يزقهم يرجعهم تاني الجنوب بكل بساطه. طيب بعد كده يا مستر اتكلمنا عن حاجه اسمها المناخ. تعالى بقى نتكلم عن المناخ ده. المناخ ده عامل طبيعي عمل لي ايه؟ قال لك ان مناخ مصر كان متنوع، وطالما المناخ متنوع فانت عندك تنوع في المحاصيل، محاصيل صيف ومحاصيل شتاء، ودي طبعا هتساعدك في التجاره الداخليه بين مملكه الشمال والجنوب. كمان يا مستر المناخ ده ساعد في الحفاظ على الاثار، والسؤال ده بيجي في الامتحان على طول. السبب اللي خلى الاثار موجوده لحد دلوقتي هل المناخ ولا براعة الفنان المصري القديم ولا المواد المستخدمة؟ تقول لي السبب اللي خلى الآثار موجودة لحد دلوقتي المناخ، إن موقعنا الفلكي خلى مناخنا إقليم صحراوي، فمناخ مصر يا مستر بقى جاف، والمناخ الجاف ده هو اللي حافظ على الآثار. فلو جه قال لك ما العلاقة بين المناخ والحفاظ على أحد المصادر الأولية، تقول لي الآثار، هو ده أحد المصادر الأولية، مناخ حافظ عليه. قشطه كده؟ صعبه؟ تمام. كان عندنا حاجه اسمها الحدود الطبيعيه. قال لك والله يا عمنا مصر دي كان عندها شمال جنوب شرق غرب. قال لك كان عندها في الشمال البحر المتوسط وده حد طبيعي آمن، وكان عندها في الشرق البحر الأحمر والصحراء الشرقية ودي حدود طبيعية آمنة، وكان عندها في الغرب الصحراء الغربية ودي حدود طبيعية آمنة، وكان عندها في الجنوب الجنادل ودي عبارة عن صخر بيكون موجودة في نهر النيل. فأنا كده عندي حدود طبيعية آمنة بتحميني من الأعداء. فالحدود الطبيعية دي بالنسبة لي حققت لي حاجة اسمها الأمن القومي اللي كانت بتحميني من الأعداء، كانت الدرع الوقي والصدادة بتاعتي. لكن كان عندي جهة خطر جدا يا مستر، يجي يقول لك ايه هي اكتر الجهات الخطر بالنسبه لمصر القديم؟ تقول لي الحته دي اللي هي ايه يا مستر؟ الحدود الشماليه الشرقيه، دي اخطر الجهات بالنسبه لمصر الايه؟ القديم. في مشكله يا جدعان؟ طيب في جزئيه بقى تخص الجنادل مهمه. قال لك الجنادل دي كان ليها اثر ايجابي وليها اثر سلبي. الايجابي يا مستر ان هي بتحمينا من الاعداء، حدود طبيعيه امنه. السلبي ان هي كانت بتعوق حركه التجاره، لما كنا بنيجي نتاجر في الجنوب مع النوبه كان الموضوع بيكون صعب بسبب وجود الجنادل. عشان كده هنعرف كمان شويه ان الملك سنوسرت شق الجنادل عشان ينشط حركه التجاره. فكده الجنادل كالسلاح ذو حدين، ليها اثر ايجابي وليها اثر سلبي. ادي كده الحدود الطبيعيه. كمان كان عندنا مستر حاجه اسمها الموقع الجغرافي. الموقع ده ايه؟ قال لك ان مصر موقعها الجغرافي متميز، واللي قالها كده واحد اسمه جمال حمدان. موقع مصر الجغرافي المتميز ده طالما احنا موقعنا متميز فهنعرف نعمل تواصل مع الدول المجاوره. فالموقع الجغرافي المتميز ادى الى ايه؟ تقولي ده يؤدي الى التواصل الحضاري. مهمه جدا. تمام. بعد كده كان عندنا حاجه اسمها المعادن والصخور. وبالله عليك عشان بتيجي في الامتحان على طول، لو جاء لك في الامتحان ايه هي اغلى الثروات بالنسبه للمصري القديم، ما تختارش نهر النيل. اغلى حاجه بالنسبه للمصري القديم الصخور والمعادن، لان بسببهم صنع ادواته، بسببهم صنع التماثيل، بسببهم بنى الاهرامات من خلال الصخور. فلما يجي يقول لك اغلى ثروات بالنسبه للمصري القديم مش نهر النيل، لانك انت بتشوف نهر النيل بتجري عليه، اغلى حاجه بالنسبه له هي المعادن والصخور. قشطه كده؟ كلام جميل، كلام جميل. يلا بينا نكمل. بعد كده كمان يا مستر عرفنا كفاح الانسان، والانسان ده اهم عامل في عوامل قيام الحضاره، اهم من نهر النيل واهم من المعادن والصخور واهم من كل شيء. لان هي فرحتي عندي موقع جغرافي وعندي حدود طبيعيه وعندي نهر النيل وعندي معادن وعندي صخور، بس ما عنديش انسان استغل كل ده، هيبقى ليه لازمه؟ يبقى اذا كفاح الانسان هو اهم عامل. فيجي يسالك في الامتحان يقول لك ايه هو العامل المشترك بين كل الحضارات؟ ايه العامل المشترك بين كل الحضارات؟ ان اي حضاره واي دوله قامت بسبب كفاح الانسان. هي لو لقيتها الثروه البشريه، هي كفاح الانسان، ما هو الانسان بشر، صح كده؟ لكن لو جيت قلت لك العامل المشترك بين مصر والعراق، كده بتحدد اهو
حددت مصر والعراق، تقول لي الشبه بين الاثنين وجود الانهار، احنا نهر النيل وهم دجله والفرات. هي لو قال لك وجود السهول الفيضيه، هي لو قال لك وجود الارض الخصبه. تمام كده؟ خلي بالك من العامل المشترك بين كل الحضارات، تقول لي كفاح الانسان. مصر والعراق يبقى الانهار، سهول فيضيه، ارض خصبه، وكمان وجود الاساطير زي ما قلت لك ازيس واوزوريس، وهم كان عندهم الطوفان. تمام كده حبيبنا، احنا خلصنا الدرس الاول والثاني والثالث في الوحده الاولى، ودي الاسئله بتاعتهم هتلاقيها في البوستر هنا. كل الاسئله اللي تخص الوحده الاولى، الدرس الاول والثاني والثالث. انا ما رضيتش اقرا لك الاسئله بتاعت الوحده الاولى من البوستر، لان الوحده الاولى لذيذه وسهله ومعظمكم عارفها ومعظمكم فاهمها والدنيا حلوه معاه وبيعرف يحل عليها. الوحده الثانيه كان بيتكلم في الدرس الاول عن حاجه اسمها ملامح من حياه المصري القديم. تعالى كده نشوف. قال لك مصر الفرعونيه يا مستر في الاول كان عندنا عصر اسمه العصر العتيق، وده اللي بيتكلم عن الاسره الاولى والاسره الثانيه. لازم يا حبيب قلبي العصور الفرعونيه تبقى عارف كل فتره كانت الاسره الكام للكام، فالعصر العتيق هو من الاسره الاولى للثانيه. قال لك ان ده اطول فترات التاريخ الفرعونيه امتدادا زمنيا، ده كان في العصر المتاخر، زي ما لسه قايل لك من شويه العصر المتاخر هو اطول عصر فرعوني. طيب بعد كده عرفت ان اقصر عصر فرعوني زي ما اتكلمنا هو العصر الانتقالي الاول. طيب عرفت كمان يا مستر ان الفتره اللي فيها اكبر عدد من الاسورات هو الدوله الحديثه. بالله عليك بقى ركز في السؤال ده. اطول عصر فرعوني المتاخر، اطول عصر فرعوني من حيث القوه القديمه، اطول عصر فرعوني من حيث عدد الاسورات القويه العصر الدوله الحديثه. كان في كذا اسره قويه. خلاص كده يبقى في 3 اسئله. اطول عصر فرعوني المتاخر، اطول عصر فرعوني من حيث القوه قديمه، اطول عصر فرعوني من حيث الاسورات القويه يبقى الحديثه. طيب عرفت ان الملك مينا مصر لما وحد مصر عايز يربط بين الصعيد والدلتا، فعمل مدينه اسمها مدينه منف. يبقى منف دي اتبنت ليه؟ تقول لي لتحقيق اهداف سياسيه وهو توحيد مصر، يربط الصعيد بالدلتا. عرفت كمان يا مصر ان ملوك العصر العتيق عايزين يحافظوا على الدوله، وحده الدوله، فهيعملوا حاجتين، حاجه اسمها المصاهره وازدواج الالقاب، يعني يتجوزوا من بعض الشمال مع الجنوب اللي هم الصعيد مع الدلتا، ويحتفلوا بالاعياد الدينيه. يبقى كده المصاهره يا مستر دي اتعملت لهدف سياسي وهو ربط الدوله، ودي طبعا ليها اهميه اجتماعيه، والاحتفال بالاعياد الدينيه دي حاجه دينيه وبرضه هدفها سياسي. سواء المصاهره او الاحتفال بالاعياد الدينيه اللي عملها ملوك العصر العتيق كان هدفها ان هو يربط الدوله ويوحد الدوله. طيب عرفت بعد كده يا مستر ان احنا كان عندنا عصور الدوله القديمه والانتقال الاول. عرفت ان في حكومه قويه منظمه قويه البنيان، وده مرتبط كده بالجوانب السياسيه والاقتصاديه. حكومه قويه فده سياسه، وكمان يا مستر اقتصادها عالي. بناء الاهرام ارتبط بيها يا مستر. قال لك الاهرامات دي اتبنت بسبب حاجتين، عشان في استقرار سياسي فوجود امن وكمان امان زي ما قال ويل جورانت، وكمان بسبب كثره الموارد وانتشار الامن. كثره الموارد اللي هي الحاله الاقتصاديه، ما طالما وضعنا الاقتصادي كويس فعرفنا نبني الاهرامات. عرفت يا مستر ان في عصر الانتقال الاول ده كان عصر ضعف، فاهملنا فيه القوانين، ومن هنا القوانين عرفنا لما تهملها هيؤدي لحدوث الفوضى في المجتمع. يبقى اللي استفدناه من عصر الانتقال الاول ان لو اهملت القوانين هينتشر الفوضى. عصر الانتقال الاول يا مستر العصر الانتقال الثاني، بالله عليك بقى ركز معايا. عصور الانتقال يا حبيب قلبي لما بتظهر بيطلع عندي ناس اسمهم حكام الاقاليم. ركز بقى معايا في الحته دي عشان الحته دي مهمه. انا كده عرفت يا مستر ان انا عندي فترات ضعف زي العصر الانتقال الاول وعصر الانتقال الثاني والفتره اللي اسمها العصر المتاخر. طالما يا مستر فتره انتقال يعني ضعف، يبقى في ناس قوتهم هتقل وفي ناس قوتهم هتزيد. اللي قوته هتزيد بنسميهم حكام الاقاليم، اللي هو دلوقتي حبيب قلب المحافظ زي محافظ اسكندريه ومحافظ بورسعيد ومحافظ سوهاج. اللي قوته بتقل هو الفرعون الحاكم. فاذا الانتقال الاول والانتقال الثاني بيزيد نفوذ حكام الاقاليم اللي بنسميها السلطه اللامركزيه. يبقى انت السلطه اللامركزيه بتزيد في مصر، تقول لي فترات الضعف والاضمحلال زي الانتقال الاول والانتقال الثاني. تمام يلا نكمل. عرفت يا مستر ان اصدار القوانين ده يرتبط بالسلطه التشريعيه، فبنستخدمها للعداله
اللي تخص السلطة التنفيذية اللي هو الحاكم. تعال بقى بالله عليك أفهمك يعني إيه أصلا السلطات. أنت كان عندك يا حبيب حاجة اسمها السلطات، عندنا إحنا جدعان سلطة اسمها السلطة التنفيذية، عندنا حاجة اسمها سلطة تشريعية، عندنا كمان سلطة اسمها السلطة القضائية، وعندنا سلطة اسمها السلطة الدينية. ادي كده السلطات. اي حاكم ده سلطته تنفيذية، اي حد بيطلع قوانين فده كده سلطته تشريعية، القاضي اي حد بيفصل في المنازعات بين الناس ده كده سلطته قضائية، الكهنة اللي هم رجال الدين، وكمان الفرعون ده سلطته دينية، الفرعون لانه كان اله الارض بالنسبة له. فكده يا مستر انا كان عندي ملك مثلا زي واحد اسمه حور محب. حور محب ده كده يا مستر عنده كام سلطه؟ حور محب عنده السلطه التنفيذيه لانه حاكم، وكمان تشريعيه لانه طلع قوانين اسمها قوانين حور محب، وكمان دينيه لانه كان بالنسبه لمصر القديم الاله بتاع الارض. خلاص كده عرفت السلطات. كلام جميل كلام جميل. الاتحاد قوة والتفرق ضعف، ده ينطبق على أنهي فترة مستر؟ ينطبق على فترة الانتقال الأول وكمان الثاني وكمان المتأخر، لأن طول ما أنت فترة ما فيهاش اتحاد فبتكون ضعيف، فبتظهر العصور الضعيفة. العصر الدولة الوسطى، عرفت ان كان عندي ملك اسمه الملك منتحتب الثاني، والملك ده شبه الملك مينا، اللي هما الاثنين قاموا بتوحيد البلاد، يبقى الملك منتحتب الثاني شبه مينا في توحيد البلاد. عرفت ان كان عندي ملك اسمه الملك ابن محات الاول، وعمل عاصمه اسمها اسيتا تاوي، والراجل ده مصر عمل العاصمه دي عشان تكون قريبه من الدلتا علشان يستخدمها في الزراعه، يبقى الهدف من البناء هو هدف سياسي واقتصادي، لكن الاهم هو الاقتصادي، عاملها عشان الزراعه. خلاص كده، سياسي عشان هي عاصمه، لكن الهدف من العاصمه ايه؟ هدف اقتصادي هو الزراعه. عرفت ان الملك النمحات الاول شبه الملك مينا، ان الاثنين قاموا بنقل العاصمه، يبقى منتحتب الثاني شبه مينا في توحيد البلاد، النمحات الاول شبه مينا في نقل العاصمه. طيب، عرفت ان ملوك مصر الفرعونيه حققوا حاجه اسمها التنميه المستدامه من الموارد المائيه، ده ظهر في عصر الدوله الوسطى. ليه يا مستر؟ بسبب بناء سد اسمه سد اللاهون اللي عمله الملك النمحات، فده كده حافظ اهو على الموارد المائيه، سد اللاهون في عصر فعلا الدوله الوسطى. عرفت كمان يا مستر ان مشاريع الري زي سد اللاهون يثبت تفوقنا في علم الهندسه، لانك انت بنيت مشروع، بنيت حاجه، فده كده هندسه، يبقى يثبت تفوقنا في علم الهندسه. من المدن اللي يمكن ان نطلق عليها كلمه سله غذاء او مدينه حققت الامن الغذائي او الاكتفاء الذاتي الغذائي، تقول لي هي مدينه اسيتا تاوي، لان دي اتعملت عشان الزراعه، فدي اللي هتحقق الامن الغذائي. كلام جميل. عرفت ان منتحتب الثاني استفاد وبعد عن السلبيات اللي كانت موجوده في عصر الانتقال الاول. ازاي يا مستر؟ قالك ان في عصر الانتقال الاول زاد نفوذ حكام الاقاليم، لكن اول لما مسك الملك منتحتب الثاني في الدوله الوسطى سيطر على حكام الاقاليم واخضعهم تحت سيطرته. تمام. عرفت ان العواصم المصريه اللي كانت موجوده في الدوله الوسطى كانوا مدينتين، في الاول قطيبه لحد ما جه الملك النمحات وغيرها لاسيتا تاوي، فكده كان في عاصمتين. فهيجي يسالك في الامتحان في ايه في مصر تعدد في العواصم؟ تقول لي دولتين، الدوله الوسطى تعددت في العواصم، والدوله الحديثه كان فيها تعدد في العواصم. ادي الدولتين اللي في مصر اللي كان فيهم تعدد في ايه يا جدعان؟ في العواصم. عرفت كمان ان من الدروس المستفاده من احتلال الهكسوس لمصر هو وحده البلاد، لازم تحافظ على الوحده بتاعت البلد، وكمان يكون عندك وحده وطنيه في الدوله. عرفت ان اكتر مكان بنتعرض منه للخطر زي ما قلت لك هي الحدود الشماليه الشرقيه. عرفت ان المشترك ان بين الاسره السابعه والاسره ال13 ان الفترتين دول زاد فيهم نفوذ حكام الاقاليم، طبعا هنا يقصد فتره الانتقال الاول والانتقال الثاني، وزي ما قلت لك انتقال اول وانتقال ثاني بيزيد نفوذ حكام الاقاليم. عرفت ان من العواصم اللي كان ليها دور عسكري هي طيبه، لان خرج منها احمس اللي قاد الكفاح ضد الهكسوس. عرفت ان المدينه اللي كانت بترتبط بذكرى قاسيه او ذكرى أليمة لمصر القديمة هي أواريس، لأن أواريس دي بتفكرنا باحتلال الهكسوس لمصر، دي كانت عاصمة الهكسوس، فدي المدينة اللي بتفكرنا بإيه؟ بذكرى أليمة أو ذكرى وحشة بالنسبة لنا. طيب،
يلا بينا نكمل. عرفت يا مستر ان حور محب طلع قوانين، ومعنى انه يطلع قوانين هو صاحب سلطه تنفيذيه لانه حاكم، وطالما طلع قوانين فكده بقى صاحب سلطه تشريعيه كمان. عرفت ان طلع القوانين دي يا مستر عشان يحقق بيها اهداف سياسيه واجتماعيه، ان هو يحافظ على وحده المجتمع، وكمان يقضي على الفوضى اللي حصلت من الموظفين. طيب، عرفت ان تم القضاء على الفوضى في عهد اخناتون بسبب السلطه التشريعيه. ازاي يا مستر الكلام ده؟ قال لك ان اخناتون زي ما هنعرف كمان شويه اهتم بالدين ودعا لعباده اله واحد اللي هو اتون، فالكهنه عرضوه فحصلت فوضى في البلاد. الفوضى دي هيتم القضاء عليها ازاي؟ هيجي ملك اسمه حور محب هيطلع قوانين، يبقى قوانين يبقى سلطه تشريعيه، يبقى تم القضاء على الفوضى اللي في عهد اخناتون بفضل حور محب وقوانينه اللي هي السلطه التشريعيه. عرفت مثلا ان الملوك اللي كان ليها صفه القوه والتسامح هو رمسيس الثاني. قوه لانه كسب المعركه، تسامح لانه عمل الصلح. تمام. عرفت ان اكتر فتره فيها قوه عسكريه هي الدوله الحديثه. دوله قديمه بنت اهرام، دوله وسط رخاء اقتصادي، دوله حديثه قوه عسكريه امبراطوريه مصريه. دي الفتره الوحيده اللي عملنا فيها امبراطوريه وتوسعات وحروب. طيب، عرفت ان الحكومه المثلى هي حكومه القانون والمؤسسات. الحكومه المثلى يعني الحكومه الصح الكويسه الاصليه التمام العليا الكويسه النظيفه المظبوطه. الحكومه اللي لازم تبقى موجوده هي اللي بيبقى فيها حكومه تبع القانون، لازم يكون في قانون، مش حكومه الناس والاشخاص. المقوله دي تنطبق على مين؟ حور محب، لان ده اللي طلع القوانين والتشريعات. قال لك كمان ما ينفعش تهتم ببعد وتهمل البعد التاني. ايوه يا مستر، ما ينفعش اذاكر عربي واسيب التاريخ، ما ينفعش اذاكر تاريخ واسيب انجليزي. مين اللي عمل كده؟ تقول لي يا منحتب الرابع. ليه يا مستر؟ لان احنا عرفنا ان كان في ملك اسمه منحتب الرابع، تعالى نتكلم عنه. الملك منحتب الرابع ده يا مستر كان من ملوك الدوله الحديثه. الراجل ده رفض عباده امون، قال يا جماعه احنا لازم نعبده واحد بس وهو اتون. ففضل يهتم بالدين يهتم بالدين يهتم بالدين، هو كده بيهتم ببعد واحد اهو. فطنش السياسه خالص، فالامبراطوريه بتاعتنا والحكم بتاعنا اللي كان في سوريا اتدمر لانه كان مش مركز معاه، كان مهتم بالدين بس. فان انت تهتم بجانب وتهمل جانب تاني ده ينطبق على منحتب الرابع اللي هو اخناتون. العجلات الحربيه ظهرت في الدوله الحديثه لما عرفناها من الهكسوس واحمس اللي عملها. عرفنا ان امن مصر القومي مرتبط بالحدود الطبيعيه، لحد ما الفكره دي اتغيرت في عصر الدوله الحديثه، لان زي ما قلت لك الحدود الطبيعيه مش كلها بتحقق لك الامن والاستقرار، عشان انت عندك جهه خطر اسمها الحدود الشماليه الشرقيه. عرفت ان الرئيس السادات ده يا مستر حكم مصر، عمل حرب اسمها حرب اكتوبر مع اسرائيل وكسبهم، وبعد كده عمل سلام، فده كده يتشابه مع رمسيس الثاني اللي عمل اول معاهده سلام في التاريخ. عرفت يا مستر ان انتهى العصر الفراعنه بمصر، ما بقاش في حاجه اسمها فراعنه. امتى؟ ده بعد العصر المتاخر، اول لما وقعنا تحت الاحتلال. ماشي كده؟ تمام. عرفت ان البلد بتكون ضعيفه ووضعها مضطرب، وبسبب ده الاطماع بتكون زياده عليها. دولة ضعيفة يا مستر، يبقى كان عندي فترتين، فترة الانتقال الأول والثاني وكمان المتأخر. دي فترات يا مستر فيها ضعف، لكن لو قلت لك تؤدي لطمع الأعداء فيها يبقى أنا عايز فترات حصل فيها احتلال. تقول لي العصر الانتقالي الثاني والمتأخر بس. طيب، كان عندنا بقى حاجة اسمها خصائص الحضارة المصرية القديمة، لازم يسألك عنها في الامتحان. الحضارة المصرية القديمة كان عندها خصائص زي التقدم، كانت حضارة متقدمة، زي القدم ان هي حضاره قديمه موجوده من زمان، زي الاصاله اللي عملها ابنائها، زي الاستمراريه ان هي موجوده لحد دلوقتي، زي التدين. تعال بقى نعرف ازاي كل واحده يسالك عنها في الامتحان. لو قالك ان الحضاره دي لحد النهارده مش عارفين ازاي الاهرامات اتبنت، مش عارفين ازاي كانوا بيعملوا التحنيط، مش عارفين ازاي كانوا بيخلوا الشمس تيجي على وش تمثال الملك رمسيس الثاني، ده دليل ان هم كانوا متقدمين اكتر مننا. لما اقول لك ان الحضاره دي موجوده بقالها اكتر من 7000 سنه يبقى ده كده القدم، الحضاره دي قديمه. لما اقول لك ان الحضاره دي اللي عملها ابنائها، يعني اللي بنى الاهرامات المصريين، اللي عمل التحنيط المصريين، اللي خلى الشمس تيجي على وش رمسيس الثاني المصريين، اللي جاب نبات البرد يصنعوا الورق وحبال وحصى المصريين، يبقى كده ابنائها. في فرق بين ان احنا مش عارفين الاهرامات اتبنت ازاي، ومش عارفين التحنيط ازاي، ومش عارفين سر الشمس تيجي على وش رمسيس الثاني ازاي. دول
طالما مش عارفين يبقى هم متقدمين اكتر مننا. لكن لما اقول لك ان دول اللي عملهم المصريين يبقى دي كده اسمها اصاله، احنا اللي عملناهم. الاستمراريه لما اقول لك ان الحضاره دي موجوده حتى الان. لما اقول لك ان الصناعه كانت بتتورث من الجد ثم يديها للاب ثم الاب يديها للابن، ده كده دليل على الاصاله ان دي حضاره مصريه اصيله. وكمان الاستمراريه اهي بتستمر من الجد للاب للابن. ماشي كده؟ طيب لما اقول لك ان المصري القديم عرف تعدد استخدام الماده الخام، فعرف انه يستخدم البرد ده يعمل منه ورق وحبال وحصر، اهو هو اللي بيعمل، يبقى دليل على الاصاله. واستخدمها في كذا حاجه يبقى دليل ان هو كان متقدم. يبقى نبات البردي يثبت الاصاله والتقدم، توريث الصنعه يثبت الاصاله والاستمراريه. بالله عليك ركز معايا، يبقى تعدد استخدامات البردي يثبت حاجتين، الاصاله لان اللي عملها المصريين، والتقدم لان الناس دي شطار عرفوا يعملوا من البردي كذا حاجه. لكن لما اقول لحضرتك توريث الصناعه، الصنعه دي تثبت ايه؟ تقول لي تثبت الاصاله لانها مصريين، وتثبت الاستمراريه لان الصنعه مستمره من الجد للاب للابن. تمام كده؟ تمام. التدين لما يقول لك ان احنا عرفنا التوحيد بس كده، ادي خصائص الحضاره المصريه القديمه وعرفت كل واحده اختارها ازاي. لما يقول لك مثلا ان مانوتون السمنودي قسم مصر ل 30 اسره، ده دليل ان هي يا مستر مستمره، يبقى دليل على الاستمراريه. طيب يلا بينا نكمل. عندنا بعد كده حاجه اسمها الحياه الاقتصاديه. قال لك الحياه الاقتصاديه يا مستر دي هنتكلم عن مجال اسمه مجال الزراعه. وعرفنا يا مستر ان في الفتره دي المصري القديم بنى حاجه اسمها الصوامع. وان الصوامع دي يا مستر اتبنت بسبب ايه؟ شويه حاجات. اولا الصوامع دي تثبت لي ان احنا كان عندنا حكومه بتعرف تدير وتحل الازمات. زي ما قلت لك يا مستر فتره سيدنا يوسف الملك حلم حلم، وسيدنا يوسف فسره له ان هيجي في مصر 7 سنين خير، وبعد كده هيجي 7 سنين شر وقحط ومجاعه، مش هيكون في اكل. فالحكومه اللي بتعرف تحل الازمات فكرت، قالت احنا هنبني صوامع نخزن فيها المحاصيل عشان نستخدمها في الفتره اللي مش هيكون فيها اكل ويكون فيها مجاعه. يبقى الصوامع تثبت ان احنا كان عندنا حكومه بتعرف تحل الازمات، تثبت ان احنا كان عندنا تنوع ووفره في الغلات، المحاصيل بتاعتنا والغلات كانوا كتير لدرجه ان احنا كنا بنخزن منهم. قشطه كده؟ الصوامع دي يا مستر اتبنت بسبب خوف من خطر طبيعي، زي ما قلت لك بنيناها عشان نخزن فيها المحاصيل في الفترة اللي هيحصل فيها مجاعة، مش هيكون فيها أكل وشرب. نفس الكلام يا مستر كان عندنا حاجة اسمها سد اللاهون، دي شبه الصوامع بالظبط. دي اتبنت بسبب ان احنا خايفين من الفيضان، فاتبنت للحماية من الفيضان، يعني برضو اتبنت بسبب خطر طبيعي. دي يا مستر بتتكلم عن الزراعه نخزن فيها المحاصيل، يبقى اتعملت عشان حاجه اقتصاديه، ودي برضو اتعملت عشان حاجه اقتصاديه. وسد اللاهون يعني حاجه زراعه يعني اقتصاد. ده مشروع حاجه اتبنت، فدي كده حاجه عمرانيه، وسد اللاهون برضو حاجه عمرانيه، يبقى الاتنين فعلا شبه بعض. قشطه كده؟ يبقى الصوامع دي يا مستر عرفت منها ان احنا كان عندنا رخاء في الانتاج الزراعي ووفره في المحاصيل، وهنحقق الاكتفاء الذاتي، مش هنحتاج ناخد حاجه من حد عشان احنا عندنا كل حاجه. زي ما قلت لك احنا بنينا الصوامع دي عشان نتجنب الاخطار الطبيعيه والكوارث، والفتره اللي فيضان نهر النيل هيكون قليل وهيبقى فيه مجاعه، فقلنا نعمل الصوامع نخزن فيها المحاصيل. عرفت يا مستر ان كان في عندنا صيد زي البر والنهر، وعرفت ان البر ده ما كانش الحمد لله رب العالمين ولا يهمك اي حاجه. عرفت ان صيد البر ده كان المصري القديم بيصطاد الحيوانات للترفيه، فما كانش ليه جدوى يعني اهميه اقتصاديه، ما كانش ليه لازمه. لكن الصيد النهري هو اللي كان ليه لازمه. وعرفت كده يا مستر ان التقسيم الطبقي بيظهر في حرفه الصيد، كان عندي اغنياء وفقراء، الاغنياء كانوا بيصطادوا صيد البر للترفيه والمتعه، والفقراء كانوا بيصطادوا النهري. طيب عرفت كمان يا مستر ان اكتر الملوك اللي اهتموا باداره الموارد المائيه العذبه هي ملوك الدوله الوسطى، زي ما قلت لك بنو سد اسمه سد الايه؟ اللاهون. طيب كمان يا مستر من ملوك مصر اللي اهتموا بمشاريع البنيه الزراعيه هو الملك النمحات الثالث لانه اهتم بالزراعه. عرفت ان سد اللاهون ده لما اتبنى حقق اهتمامات عمرانيه، لان بسبب سد اللاهون يا مستر اتبنى مدن حول بحيره اسمها موريس، وده كده بنينا حاجه يبقى عمران. واهميه اقتصاديه لانه فادنا في الزراعه، زرعنا 27,000 فدان. عرفت يا مستر ان زادت التوسع الافقي للارض الزراعيه،
او الرقعه الزراعيه او الانتاج الزراعي، بسبب ان محات الثالث لما بنى سد اللاهون قلت لك زودنا مساحه الارض الزراعيه ل 27,000 فدان، يبقى كده فعلا زادت بسببه. انواع الصيد اللي كان بيحتاج عناء ومجهود دون مردود مادي هو صيد البر. فعلا يا مستر، عشان تصطاد غزاله او حيوان او اسد، شوف محتاج سلاح وتقعد تجري وراه، وممكن الاسد ده يشتبك معاك وتجري وتتعب وتحدف، وفي الاخر كل ده ملوش لازمه. انت هتعمل ايه في الاخر؟ هتستفاد ايه من الاخر لما تصطاده؟ يبقى كان بيتطلب عناء ومجهود دون مردود مادي، مش هتستفاد حاجه في الاخر، هو صيد البر. الفئه اللي كانت بتعاني في مصر الفرعونيه طبعا هو الفرعون او الفلاح. عرفت كمان ان الصيد المصري القديم اتاثر بالمستوى الاقتصادي والاجتماعي، زي ما قلت لك لو انت غني هتصطاد صيد بر، لو انت فقير هتصطاد صيد نهري. عرفت ان سد اللاهون دليل على علم الهندسه، سد بين حاجه فده كده علم هندسه. طيب، عرفت ان اول حاجه اشتغلها الانسان المصري القديم قبل ما ينزل على الارض هو النشاط الصيد، دي اول حاجه المصري القديم اشتغلها. تمام كده؟ يبقى احنا كده خلصنا الدرس الاول اللي هو الحضاره والتاريخ، وخلصنا درس مصادر دراسه الحضارات وعامل قام الحضارات اللي هو الوحده الاولى، وفي الوحده الثانيه اخذنا الدرس الاول، واخذنا دلوقتي اهو الدرس الثاني اللي هو الحياه الاقتصاديه. هنكمل بقى الحياه الاقتصاديه دلوقتي مع بعض، لان احنا اخذنا الجزء بتاع الزراعه بس. تعالى بقى نكمل نشوف الصناعه. كل ده احنا في الدرس ايه الثاني اهو في الوحده الثانيه. قال لك النشاط الصناعي، الصنع المصري القديم وصل للاتقان والابداع. ده ليه يا مستر؟ قال لك بسبب توريث الصنعه. الصنعه كانت بتتورث من الاب للجد. عرفت ان نبات البردي ده كنت ممكن اعمل منه ورق، اعمل منه حصر، اعمل منه مراكب خفيفه. فالبردي استخداماته كانت متعدده بسبب ان احنا عارفين سر الماده الخام بتاعته. قلت لك تعدد استخدامات البرد دي تثبت الاصاله ان اللي عملها المصري القديم، وتثبت التقدم ان هو متقدم فعرف يستخدم البرد يعمل منه كذا حاجه. المصري القديم يا مستر عرفت انه استخدم البيئه الصحراويه في انه عرف يا مستر من خلال الرمال يعمل منها الزجاج، واستغل البيئه الريفيه لانه من خلال البيئه الريفيه عرف يصنع الاحذيه والمقاعد والوسائد وقرب المياه. طيب، عرفت كمان يا مستر من الفئات اللي نالت امتيازات اقتصاديه من الحاكم هم الموظفين والصانع وكمان الكاتب. كل دول يا مستر نالوا فئات. طبعا الكاتب نال ميزه اقتصاديه، والموظفين اخذوا اراضي هديه، زي ما قلت لك الفرعون كان بيديهم اراضي لضمان ولائهم وانتمائهم. تمام. عرفت كمان يا مستر من الصناعات اللي ارتبطت بكذا ماده خام. تقول لي هي الصناعات يا مستر اللي ارتبطت بماده خام غير محليه يعني مش موجوده في مصر، هي الصناعات التوابيت، لان التابوت بيتعمل من الخشب، والخشب ده كنا بنشتريه من بره. لكن من الصناعات اللي تؤكد على الاصاله هو الورق، لان الورق بيتعمل من البردي، والبردي موجود عندنا احنا بس، واللي بيعملوا هم المصريين، فكده اصاله اصيله اهو. كمان يا مستر عرفت ان من اهم الصناعات اللي اعتمدت على ماده خام على نبات مائي اللي هو الورق هي المراكب والسلاسل والحبال والحصر اللي هو نبات البردي، عملنا منه كل ده، وده نبات مائي صح كده؟ تمام. النشاط التجاري، عرفت ان كان اسوان يا مستر هي مركز التجاره بسبب موقعها الجغرافي المتميز، وعرفت ان كان عندنا ملك اسمه الملك نخاو الثاني. الراجل ده وصلت مصر في عهده الى اقصى اتساع جغرافي للتجاره الخارجيه. السؤال ده مهم. اقصى اتساع جغرافي لمصر في التجاره الخارجيه ده كان في العصر المتاخر فتره الملك نخاو الثاني، لان الراجل ده مستر استعان بالفينيقيين للدوران حول افريقيا، فاكتشف طرق جديده وسكك جديده. لو جيت سالتك في الامتحان ليه الملك نخاو الثاني استعان بالفينيقيين، تقول لي لخبرتهم البحريه. عرفت يا مستر كمان ان بدات المنتجات المصريه تغمر الاسواق الاوروبيه، ده كان بسبب الانجازات بتاعت الدوله الوسطى. ده حبيب قلبي سؤال باجابه، دي الاسئله اللي هتلاقيها في الامتحان بالاجابه بتاعتها بالنص. اول من الناس اللي استفادت من مشروعات سنوسرت الثالث هي الملكه حتشبسوت، لان هي اللي جت وراه على طول في الدوله الحديثه. اول رحله تجاريه بحريه في مصر كانت في عهد الاسره الرابعه اللي هو الملك سنفرو، اللي تجيب منها معلومات الرحله دي عن حجر اسمه باليرمو، لاني قلت لك اسره رابعه.
عرفت كمان يا مستر ان وسيله النقل بقت سريعه في مصر في عصر الدوله الحديثه، لان في عصر الدوله الحديثه عرفوا يا مستر ركوب الخيل. كمان عرفت ان نهر النيل يا مستر بقى وسيله تواصل حضاري بين مصر والدول المجاوره، ده كان في عصر الدوله الوسطى. عرفت ان نخاو وسنوسرت وحتشبسوت دول كلهم اشتركوا في حاجه واحده، اهتموا بالتجاره الخارجيه. عرفت ان العصر الذهبي لمصر في التجاره مع بلاد النوبه اكتر فتره هو عصر الدوله الحديثه، بسبب الملكه اللي كان اسمها حتشبسوت وكل الملوك اللي عملوا التجاره في الدوله الحديثه. عرفت ان تم الاهتمام بشمال افريقيا قديما كان لاسباب اقتصاديه وهي التجاره، وامنيه وهو تحقيق الامن القومي لمصر من الجهه دي. عرفت ان بلغت العلاقات المصريه مع القاره الافريقيه ذروتها، يعني اكتمالها، يعني احسن فتره كنا بنعمل علاقات تجاريه مع افريقيا كانت امتى؟ قلت لي في عصر الدوله الحديثه بسبب حتشبسوت. قلت لك نخاوي الثاني يستعمل الفينيقيين ليه؟ عشان عندهم خبره اقتصاديه، تقول لي كمان خبره بحريه، اهم خبرتهم البحريه، خبرتهم في الطرق التجاريه البحريه. طيب كده احنا خلصنا ايه؟ الدرس الاول في الوحده الثانيه والدرس الثاني في الوحده الثانيه. تعال نخش على الدرس الثالث اللي اسمه الحياه السياسيه في مصر القديمه. عرفنا ان قبل الملك مينا كانت مصر مقسمه لمملكتين اللي هم الشمال والجنوب، فاذا الانقسام ده كان مخلي فيه كذا عاصمه، عاصمه للشمال وعاصمه للجنوب. عرفت يا مستر ان السبب اللي خلى فيه سهوله في الارتباط والاتصال بين المصريين هو انبساط ارض وادي النيل. الارض بتاعت نهر النيل ان هي منبسطه، ده اللي خلى فيه سهوله واتصال بين نهر النيل مع مملكه الشمال ومملكه الجنوب. عرفت ان السبب اللي خلى الملك في ايده كل السلطات هي فكره الملكيه المقدسه، فهو حاكم فسلطته تنفيذيه، طلع قوانين سلطته تشريعيه، بيحكم بين الناس في اوقات فسلطته قضائيه، وكمان ليه سلطه دينيه لان هو اله بالنسبه لهم. عرفت يا مصر ان الملك طالما هيطلع مراسيم وهيطلع قوانين يبقى هيطلع كده سلطه تشريعيه، او كده بقى هو صاحب سلطه تشريعيه زي يمكن الملك اللي كان اسمه حور محب. عرفت ان الملك كان في ايده كل السلطات ما عدا السلطه القضائيه لانه ما كانش قاضي. زي ما قلت لك اللي كان بيكون رئيس الاداره المركزيه كان بيكون هو القاضي، زي مين كده؟ زي الوزير هو اللي كان بيكون رئيس الاداره المركزيه. فالفرعون في ايده كل السلطات ما عدا السلطه القضائيه. عرفت يا مستر ان مسؤوليه الملك عن اداره السياسه الداخليه والخارجيه، هو كده بيدير الدوله فده كده سلطته تنفيذيه، طلع قوانين يبقى سلطته تشريعيه، اله فسلطته دينيه، فكده في ايده كل السلطات ما عدا القضائي. المصري القديم كان معتقد فكره الملكيه المقدسه، دي كده حاجه دينيه وسياسيه لان هم بيعتبروه الاله لان هو الحاكم. صاحب الحق في اصدار القوانين هو الملك، وساعات كمان الوزير لما الملك بيديله التفويض او الصلاحيه لكده. عرفت ان الجهه اللي بتطبق القوانين هي اسمها جهه القضاء. عرفت ان مهام الفرعون شبه ما رئيس الجمهوريه دلوقتي في ان الاثنين ممكن يعملوا معاهدات زي معاهده السلام اللي عملها رمسيس الثاني. الوزير والقضاه والاداره المحليه. قال لك الوزير في البدايه كان بيعتمد على اهل الثقه زي الدوله القديمه، لكن بعد كده يا مستر في عصر الدولة الحديثة بقى معتمد على أهل الكفاءة والعلم. يبقى في الأول في العصور الدولة القديمة أي وزير كان بيتعين كان بيعتمد على أهل الإيه؟ الثقة، قريبي، حد أنا واثق فيه. لكن بداية من الدولة الوسطى والحديثة بقى الوزير لازم يكون حد كفاءة وعلم حتى لو مش قريبي. طيب زي ما قلت لك المنصب اللي في ايده سلطة تنفيذية وقضائية هو منصب الوزير. قضائية لأنه كان هو رئيس المحكمة العليا فكده سلطته قضائية. زي ما قلت لك منصب الوزير في الدولة الوسطى والحديثة كان بيعتمد على أهل الكفاءة، لكن في القديمة على أهل الإيه؟ الثقة. عرفت يا مستر إن سنوسرت الثالث إنجازاته كانت في الاقتصاد لأنه اهتم بالزراعة، والإدارة لأنه وضع تقسيم إداري لمصر. يبقى كده سنوسرت الثالث اهتم بالمجال الاقتصادي والإداري لدولة مصر. تعال نتكلم على الجزئية اللي بعدها. عرفت بعد كده ايه؟ قال لك بيقول لك ان ارتبط ترسيخ يعني تثبيت المساواه والكفاءه في اختيار حاكم الاقليم، ده كان في اثناء عصر الدوله الوسطى. زي ما قلت لك يا مصر ملوك الدوله الوسطى هم اللي اخضعوا حكام الاقاليم. عرفت ان شمال السودان في مصر، شمال السودان ومصر الاثنين كانوا شبه التقسيم الاداري لبعض بسبب الملك سنوسرت، لان هو اللي قسم مصر زي تقسيم السودان او قسم السودان زي تقسيم مصر. يبقى ده كده الملك سنوسرت يبقى الدوله الوسطى. من اهم اعماله زي ما قلت لك ان عمل اصلاحات اداريه، انه وضع مصر تحت تقسيم اداري. وكمان اكتر الانشطه اللي كانت مهتمه بفكره الامن القومي لمصر هي مهنه التجاره. بقاء الملك لا يصلحه الا للطاعه، والرعيه لا يصلحها الا العدل.
المقولة دي طبقت في أواخر الأسرة الستة. تعال بقى أفهمك ليه. عرفت يا مستر إن في أواخر الأسرة الستة اللي هي بنسميها أواخر الدولة القديمة، الفترة دي ما كانش فيه عدل، اللي بنسميها العدالة الاجتماعية. عشان كده المصريين عملوا ثورة، ودي كانت أول ثورة اجتماعية تحصل، واتعملت على الملك اللي كان اسمه بيبي الثاني. فلما يجي يسألك في الامتحان امتى العدالة الاجتماعية كانت لا تطبق، تقول لي في فترة الملك بيبي الثاني اللي هي الدولة القديمة الأسرة الستة. طب امتى اتطبقت؟ أكيد في الفترة اللي بعد الدولة القديمة اللي هي الدولة الوسطى. عشان كده العدالة الاجتماعية اتطبقت في الدولة الوسطى، وعشان كده ملوك الدولة الوسطى اتعلموا من الدرس اللي اداه المصريين لملوك الدولة القديمة. والسؤال ده لازم يسألك عنه في الامتحان. يبقى العدالة الاجتماعية اتطبقت امتى؟ تقول لي في الوسطى. وملوك الدولة الوسطى اتعلموا من الغلطة بتاعت ملوك الدولة القديمة ان هم طبقوا العدالة الاجتماعية. عرفت يا مستر ان علاقة مصر بسوريا كانت موجودة في الدولة الحديثة لهدف امني، وهو تحقيق فكرة المجال الحيوي لدولة مصر. عرفت ان تحتمس الثالث لما عمل المعركة وكسبها، جه بعد كده طلب من الملوك ان هم يبعتوا عيالهم لمصر عشان يتعلموا في مصر ويتربوا على الانتماء والحب في مصر، عشان لما يكبروا ما يحاربوش مصر. يبقى عمل كده عشان يحقق مبدأ الايه؟ الانتماء. عرفت ان مصر القديمه مستر ما كانش بيميل للايه؟ للحرب، كان بيحارب بس للدفاع عن نفسه. واللي اثبت ده رمسيس الثاني وتحتمس الثالث ورمسيس الثالث واحمس، كل دول عملوا حروب مش هجوميه، هي دفاعيه عن بلدهم. عرفت كمان يا مستر ان مصر تعرضت للغزو الاجنبي او الاحتلال. السؤال ده مهم جدا. قلنا ده في فتره الانتقال الثاني والمتاخر، هي لما يقول لك ان فترات الضعف تؤدي لطمع الاعداء. ايوه مستر، ضعف هيؤدي لطمع الاعداء ان احنا هنحتل، وده حصل في الانتقال الثاني والمتاخر. خلاص كده؟ طيب، نجح في تأمين حدود مصر الشمالية هو الملك بيبي الأول اللي راح قضى على بتوع فلسطين، وتحتمس الثالث مصر اللي قضى على شعوب البحر المتوسط. يبقى الاثنين دول هم اللي أمنوا الحدود الشمالية. عرفت إن ظهرت بواكير، يعني بوادر، يعني بدايات الجيش النظامي في الدولة القديمة، لكن ظهر أول جيش نظامي في الحديثة. يبقى بالله عليك، بدايات الجيش كانت في الدولة القديمة. الجيش بجد في الدولة الحديثة. زي بالظبط كده لما اقول لك ايه مستر يوسف، هو انت بدأت تدريس من امتى؟ هقول لك والله بدأت تدريس وانا في ثانيه كلية، بس دي كانت بداية بسيطة، كنت شغال كده مع بنت عمتي وبنت خالتي وبتاع حاجات بسيطة. فبدايات شغلي كان في ثانيه كلية، لكن شغلي بجد كنت في ثالثه كلية. نفس القصة، بدايات الجيش النظامي او بواكير الجيش او بوادر الجيش كانت في الدولة القديمة، لكن الجيش بجد ظهر امتى؟ في الحديثة. طيب، عرفت يا مصر ان النوبه كانوا بيشاركوا في الجيش المصري. ده دليل على ان كان في كده مبدا اسمه مبدا المواطنه، لان زي ما قلت لك النوبه هم مصريين زيهم زيك، ليهم نفس الحقوق والواجبات. وده دليل اهو ان النوبه هي جزء من مصر. النوبيين كانوا بيشاركوا في مصر بسبب كفاءتهم العسكريه، زي ما قلت لك كنا بنسميهم تستي، وبسبب خبرتهم ومهارتهم في الايه؟ في حتف الاقواس. تمام. عرفت ان المشترك بين اعمال سنوسرت الثالث وسنوسرت الاول ان الاثنين اهتموا بالنظام الايه؟ الاداري في مصر الفرعونيه. تمام كده يا جدعان؟ طيب، ما تنساش ان عندنا اول منصب ظهر في مصر الفرعونيه هو حاكم الاقليم. ما ينفعش اختار الفرعون لان كده الفرعون كان موجود. ما ينفعش اختار الوزير لان منصب الوزاره ظهر في الدوله القديمه. يبقى اذا اول منصب ظهر في مصر الفرعونيه هو حاكم الاقليم، والسؤال ده مهم. تعال بقى نتكلم عن الحياه الاجتماعيه. قال لك يا مستر ان اول ثوره اجتماعيه دي اللي عملها ابناء الطبقه الثالثه والرابعه، زي ما قلت لك عملوها على ملوك الدوله القديمه اللي كانوا في الاسره السادسه اللي هو الملك بيبي الثاني. عرفت يا مستر ان انت لو عايز تكون من الشباب اللي يرغبون في تحقيق مستقبل مشرق فلازم تكون من الطبقه الوسطى، لازم تكون كاتب يعني، لان الكاتب هو اللي كان مهنه كويسه في الفتره دي. الطبقه اللي بيعتمد عليها اقتصاد مصر هم الطبقه الثالثه والرابعه اللي هم الفلاحين يا مصر اللي بيشتغلوا في الزراعه، وكمان الصناع، فدول كده اللي بيعتمد عليهم الاقتصاد المصري. لكن الطبقه اللي كانت بتسيطر على السلطه التنفيذيه هم الطبقه الاولى والثانيه، الاولى طبعا عشان الفرعون، والثانيه طبعا على مصر عشان حكام الاقاليم والوزير. الطبقه اللي بتعبر عن قوائم المجتمع المصري هي لما يقول لك الطبقه اللي بيهتموا بالاقتصاد هم الطبقه الثالثه والرابعه اللي هم الشعب المصري الفلاحين والصناع. طيب، قلت لك يا حبيب قلبي حر محب طلع قوانين، قلت لك طلع القوانين ده عشان نحافظ على الاستقرار. عرفنا ان المصريين القدماء كانوا بيرفضوا الظلم، والدليل على كده انه كانوا بيقدسوا الاله ماعت اللي هي دليل على الايه؟ على عداله.
يبقى فعلا المصري القديم ما كانش بيحب الظلم. المصري القديم ابتدى يجني ثمار الثوره الاجتماعيه، لسه قايل لك من شويه الثوره الاجتماعيه حصلت على الدوله القديمه. يبقى امتى هيطبق العداله الاجتماعيه وهيجني ثمار الحاجات اللي عملها في الدوله القديمه؟ الثوره اللي عملوها هتنجح امتى بقى والدنيا هتتظبط امتى؟ لسه قايل لك من شويه في الدوله الايه؟ الوسطى. قلت لك يا حبيب قلبي اكتر الفئات اللي اتعرض ليها الظلم هم الفلاحين المزارعين. عشان كده مستر ملوك الدوله الحديثه زي حور محب طلع قوانين عشان يهتم بالفلاحين ويرفع الظلم عنهم. عرفت يا مستر ان العداله الاجتماعيه زي ما قلت لك ما كانتش موجوده في الدوله القديمه، فعملنا الثوره. يبقى العداله هتطبق امتى؟ في الفتره اللي بعدها على طول اللي هي الايه؟ الوسطى. تمام، يلا بينا. عرفت يا مستر ان المراه كان ليها ادوار وكان ليه وضع في مصر. تعال نتكلم عن الوضع في مصر القديمه اللي هو الوضع الاجتماعي. عرفت ان المراه كان ليها دور، اولا دورها كأم، وكمان دورها سياسي، وكمان دورها عسكري، وكمان دورها اقتصادي، وكمان دورها ديني. المرأة كان ليها دور كأم وهي بتقوم بتربية الأبناء. المرأة ليها دور سياسي زي الملكة حتشبسوت لأن هي حكمت مصر، وطالما حاكمة يبقى دور سياسي. عسكري زي اتنين، واحدة اسمها تيتي شيري وواحدة اسمها إياح حطب، ودول كان ليهم دور عسكري عشان شجعوا أحمس إن هم يطرد الهكسوس. اقتصادي عشان كانت بتشتغل مع الراجل في الحقول يعني الزراعة. الدين إن جعلوها كاهنة وكمان معبودة تسمى إيزيس. خلوا المرأة مصر لما زوريها المعبودة. لو جيت سألتك أعلى مكانة وصلت ليها المرأة أكيد إن هي تتعبد، يبقى أعلى مكانة هي المكانة الدينية. عرفت كمان يا مستر إن مصر القديم كان عنده زواج، والزواج ده كان ليه أصول. كان العيلتين بيقسموا التكاليف، وكان يا مستر بيقدموا الناس الهدايا للعريس والعروسة. وده يا مستر نفس اللي بيحصل الآن. فيجي يسألك سؤال في الامتحان بقى يربط ده بالجزئية اللي لسه صالحها من شوية بتاعت القدم والتقدم والاستمرارية والأصالة. مش الحاجات دي موجودة زمان ولسه موجودة لحد دلوقتي؟ يبقى دي تثبت حاجة من خصائص الحضارة المصرية القديمة وهي الاستمرارية. نفس الحاجات بتاعت الزواج هي اللي موجودة دلوقتي، يبقى ده دليل على الاستمرارية، صفة من صفات الحضارة المصرية القديمة وهي الاستمرارية. تمام كده يا جدعان؟ في أي مشكلة؟ كلام جميل. يلا بينا. عرفت يا مستر ان المصري القديم كان مختلف في المساكن وكمان كان مختلف في اللبس وكمان في الأعياد. تعال بركز معايا نتكلم أول حاجة عن المساكن. عرفت ان المصري القديم يا مستر كان بيته بيكون مختلف، لو هو شخص من عامة الناس او هو شخص غني او بقى قصر الفرعون. طبعا يا مستر لو هو من عامة الناس فبيته بيتكون من حجرة واحدة ودور واحد، لكن لو هو غني بتبقى حجرتين او اكثر وبيكون في فناء كده. لكن لو هو قصر فرعون فبيكون اكثر اتساعا واحسن حالا، بيكون حاله احسن ووضعه احسن. لكن كلهم شبه بعض في حاجه واحده يا مستر، وهي ان اي بيت سواء غني او فقير او قصر فرعون البناء طريقته او مكونته من حاجه واحده وهو الطوب اللبن. البيوت كلها كانت بتتبني من طوب اللبن لانه بيعتبر نفسه فتره مؤقته، هعيش فيه 50 60 70 80 سنه وهموت، فكان بيبنيه من طوب اللبن. يبقى المشترك بين كل البيوت هم ان كلهم معمولين من ايه؟ من الطوب اللبن. عرفت كمان يا مصر ان الملابس كانت مختلفه على حسب انا فقير ولا غني ولا طبقه عليا ولا طبقه فقيره ولا انا فرعون. عرفت يا مصر لو انا كنت من عامه الناس نفس بالظبط الاغنياء اللي بيتشابهوا في صناعه الكتان، بيلبسوا من نفس الحاجه اللي هي كتان، بس ده كتان ناعم وده كتان خشن. لكن لو انا كنت الفرعون فالفرعون يا مستر كان بيلبس من الحرير. فكده يا مستر ملابس رأس الدولة اللي هو الفرعون كانت مرتبطة بالتجارة الخارجية، لأن يا مستر الحرير ده ما كانش عندنا، كنا بنروح نشتريه من دولة اسمها دولة فينيقيا. يبقى كده يا مستر ملابس الفرعون أو رأس الدولة كانت مرتبطة بالتجارة الخارجية لأن كنا بنشتريها من مين؟ من الفرعون. قشطة كده يا جدعان؟ كلام جميل كلام جميل كلام جميل. عرفت بعد كده إن أنا كان عندي الموسيقى، والموسيقى زي ما قلت لك كانت مرتبطه بالمصري القديم بالحياه الدينيه، انه كان بيستخدم الموسيقى دي في الجنائزات وكمان بالاحتفالات وكان بيعملها في المعابد، كان ليها طقوس دينيه زي بالظبط كده الطقوس الدينيه عند المسيحيين في الكنيسه بيستخدموا معاها الموسيقى. عرفت كمان يا مستر ان المصري القديم كان عنده شويه اعياد، والاعياد بتاعت المصري القديم كان في اعياد تخص الفرعون. كنا بنحتفل بالفرعون في حاجتين، يا اما يوم ميلاد الفرعون
يا اما اليوم اللي حكم فيه الدولة اللي هي مصر. وكمان كان عندنا اعياد اقتصادية، بنحتفل يا مستر بالفيضان وببذر البذور وبالحصاد. وكمان كان عندنا اعياد عسكرية يا مستر تخص الحروب، لما كنا بنطلع نعمل احتفالات لما نروح نعمل حرب ونحقق النصر. يجي بقى اسالك سؤال في الامتحان، مين اكتر فترة فرعونية اتعمل فيها اعياد عسكرية؟ تقول لي الدولة الحديثة، لان دي اكتر فترة احنا عملنا فيها حروب. مين اكتر الفترات اللي كان فيها اعياد اقتصاديه؟ تقول لي الدوله الوسطى، لان دول اكتر فتره اهتموا بالزراعه. كمان كان عندي اعياد دينيه، نعمل عيد لكل اله. خلاص كده. امتى فتره فرعونيه قل فيها الاحتفال بالاعياد الدينيه؟ تقول لي فتره الملك امنحتب الرابع اللي هو اسمه اخناتون، لان الراجل ده قال احنا مش هنعبد غير اتون بس، فاذا العيد الديني هيكون لاتون بس. فاذا الاعياد الدينيه قلت في الدوله الحديثه في عهد اخناتون، لانه قال مفيش اي الهه تانية غير مين؟ اتون. فكده فعلا الاحتفال بالاعياد الدينيه هيبتدي يقل. كده يا جدعان ملخص لدرس الحياه الاجتماعيه. تعال نتكلم بقى عن الحياه الدينيه، وركز معايا في درس الحياه الدينيه عشان مهم جدا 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 ولازم يجي في الامتحان. ايه الحياه الدينيه دي؟ قالك المصري القديم كان بيؤمن بشويه حاجات. الراجل ده كان عنده تعدد في المعبودات، عنده كذا اله، بيعبد الحاجات يا اما عشان خايف منها، يا اما عشان معجب بشكلها، يا اما علشان مستفيد منها. فكان عنده تعدد في المعبودات. وكمان المصري القديم كان بيؤمن بحاجه اسمها البعث والخلود، ان هو بعد ما هيموت هيحيا تاني، زي ما انا وانت بنؤمن بالظبط. كمان المصري القديم كان بيؤمن بحاجه اسمها الحساب بعد الموت، ان هو بعد ما يموت ويحيا تاني هيقف يتحاسب. قشطه كده. كمان المصري القديم عرف التوحيد. دي كده الحياه الدينيه عند المصري القديم. تعدد المعبودات عرفتها، ان كان عنده كذا اله وقلت لك بيعبدهم عشان ايه. البعث والخلود، المصري القديم يا حبيب قلبي كان بسبب ايمانه بالبعث والخلود اثر على شويه حاجات. اولا اثر على المساكن، زي ما قلت لك لانه مؤمن بالبعث والخلود فكان عارف ان هو هيعيش فتره مؤقته. فزي ما قلت لك من شويه كان بيبني البيوت من طوب اللبن، هو بقى فقير هو غني هو قصر فرعون بيتبنى من طوب اللبن، عشان كده بينهار بسرعه. فلما يجي يسالك في الامتحان يقول لك ليه مش عارفين نلاقي بيوت للمصريين القدماء؟ تقول لي لانها كانت بتتبنى بالطوب اللبن. طب لو قال لك ليه مش عارفين نلاقي بيوت للمصريين القدماء؟ تقول لي بسبب ان احنا مش عارفين نلاقي الطوب اللبن، او بسبب ايمانه بالبعث والخلود. زي ما قلت لك بيبنيها من الطوب اللبن فكان بتنهار بسرعه وبتقع، وده بسبب ايمانه بالبعث والخلود. فبسبب ايمانه بالبعث والخلود كان بيبني المساكن من الطوب اللبن باي حاجه. كمان مستر المصري القديم كان مؤمن بانه هو لازم عشان يرجع للحياه تاني لازم الروح وهي راجعه تلاقي الجسد، يبقى لازم جسده يفضل سليم. فعرف التحنيط، فاهتم بعلم التحنيط. وكمان يا مستر لما يحنط الجثه ما ينفعش الجثه تتسرق، عشان كده اهتم ببناء التوابيت. ولو انا وانت وهو وهي كلنا اتحنطنا واتحطينا في تابوت، كده الروح برضو مش هترجع لنا، الا بشرط مهم، ان الملك اللي كان بيحكمنا نلاقي المقبره بتاعته، ان بالنسبه لنا ده الاله بتاع الارض. فعشان كده كان بيبني المقابر الحصينه للملوك، لان هو علشان يحيا تاني لازم الملك جثته تفضل سليمه ومحدش يسرقها. كل ده عمله بسبب ايمانه بالبعث والخلود. طب الحساب بعد الموت، قال لك المصري القديم كان بيؤمن ان هو هيقف بعد كده قدام محكمه الهيه. والمحكمه الالهيه دي يا مستر كان بيؤمن المصري القديم ان هيقف قدام محكمه الهيه مكونه من 47 اله، لان هم كانوا 47 اقليم. وكان بيؤمن ان الميزان ده هيتحط فيه القلب بتاعه، والناحيه الثانيه الريشه. وزي ما قلت لك الريشه والاله معت، الاثنين دول يدلوا ان المصري القديم كان بيرفض الظلم وبيحب العدل. لو القلب كفته رجحت يبقى انت كنت شخص شرير تسلم نفسك لحيوان يقطع جسدك، لكن لو الريشه هي اللي رجحت يبقى انت كان قلبك طيب فتخش الجنه. فيجي يسالك في الامتحان يقول لك ايه؟ ليه المصري القديم كان عنده سمو اخلاقي؟ يعني كان عنده اخلاق في المعاملات التجاريه مع الناس. ليه المصري القديم ما كانش بيلوث نهر النيل؟ عشان عارف يا مستر ان بسبب اخلاقه وانه لو لوث نهر النيل هيجي يقف يتحاسب. يبقى المصري القديم لم يهتم ببناء المساكن، واهتم بالتحنيط، واهتم بالتوابيت والمقابر بسبب ايمانه بالبعث والخلود. كان بيتعامل باخلاق وما كانش بيلوث نهر النيل عشان عارف ان هو هيتحاسب. فكره البعث والخلود المصري القديم اخذها من الشمس،
لما لقى ان الشمس بتظهر وبعدين تختفي وبعدين تظهر وبعدين تختفي، فده كده بعث وخلود. اخدوا من ايه؟ من الشمس اللي هي علم الفلك. طب التوحيد، قال لك التوحيد بقى ده ظهر في فترة الدولة الحديثة على ايد الملك اللي كان اسمه أمنحتب الرابع. الراجل ده مستر عمل ايه؟ كان رافض فكرة تعدد المعبودات. قال لك احنا مش هنعبد كل الآلهة دي، احنا هنعبد إله واحد بس اللي هو أتون ورمز له بقرص الشمس. فالراجل ده مستر بسبب الدعوة بتاعته غير اسمه إلى أخناتون، ومعناها المخلص لأتون، وبنى عاصمة جديدة سماها أخيتاتون. ولكن الكهنة بتوع آمون اللي هم رجال الدين عرضوا الدعوة وعملوا عليها ثورة كبيرة جدا. تفتكر يا مستر ليه الكهنة عملوا عليه ثورة؟ طبعا حبيب قلبي، الناس زمان لما كانوا بيروحوا الآمون عشان يقفوا يتعبدوا قدام الإله يقدموا القرابين، اللي هو بقى أكل، ذهب، فضة، لبس. مين بيلم الهليلة دي في الآخر؟ الكهنة. فطبعا كده الناس هتعبد أتون بس، محدش هيروح لآمون، فالكهنة بتوع آمون هيترازوا. عشان كده عرضوا الدعوة بتاعته خوفا على المصالح الشخصية. يبقى السبب اللي خلى الكهنة تعارض الدعوة هي خوفهم من المصالح الشخصية. وكمان أعوان أمنحتب الرابع استخدموا العنف والقوة في نشر الدين. عشان كده المصريين القدماء رفضوا يخشوا الدين، عشان كانوا بيستخدموا معاهم اسلوب غلط، عنف وقوة. تتعلم ايه من اعوان اخناتون؟ اتعلم يا مستر ان انا انشر الرأي بتاعي بالحكمة، انشر الرأي بتاعي بالتدرج بدلا من العنف والقوة. كل ده بيجي في الامتحان مهم جدا. أخيتاتون دي يا حبيب قلبي سبب بنائها كده إيه؟ سبب ديني، عاصمة دينية جديدة، وكمان سياسي، لأن أمنحتب الرابع اللي هو أخناتون بناها عشان يهرب من الكهنة اللي كانوا بيعارضوا الثورة بتاعته. يبقى كده العاصمة دي اتبنت لهدف ديني وهدف سياسي. ادي كده حبيب قلبي الجزئية بتاعت ايه؟ بتاعت الحياة الدينية. ما تنساش ان الراجل ده اهتم بالدين، وبسبب اهتمامه بالدين طنش واهمل السياسة، فتأثرت الامبراطورية بتاعتنا في سوريا. فازاي أمنحتب الرابع أثر على الامبراطورية بتاعتنا في سوريا؟ تقول لي اهتم بالدين، اهمل السياسة، فتدهورت الامبراطورية بتاعتنا في سوريا. ده عكس طبعا رمسيس الثاني والثالث وتحتمس اللي وسعوا الامبراطورية بتاعتنا واهتموا بيها. قشطة كده يا جدعان. ادي كده درس الحياة الدينية وقلنا كل الأسئلة بتاعته. تعال بقى نخش على الدرس الأخير وهو درس الحياة الثقافية والفكرية. درس الحياة الثقافية والفكرية تعال كده نخلصوه برضو بكل بساطة. بص كده معايا يا صاحبي. الحياة الثقافية والفكرية، عرفت ان المصري القديم كان عنده ايه؟ عرفت ان المصري القديم عرف الكتابات، وكان عندنا الكتابات زي الهيروغليفية، وكان عندنا كتابات زي الهيراتيقية، وعندنا كتابات زي الديموطيقية، وعندنا كتابات زي القبطية. ايه بقى ده مستر؟ قال لك الكتابات دي يا صاحبي، الهيروغليفية كنا بنسميها الخط المقدس، وكنا بنستخدمها في الكتابة على المقابر والمعابد. الهيراتيقية كان بيستخدمها رجال الدين اللي هم الكهنة. الديموطيقية كان بيستخدمها الشعب المصري اللي هي اللغة الدارجة والعامة للمصريين القدماء. الكتابة القبطية هي عبارة عن حروف ديموطيقة على حروف يوناني، طلعت لنا الكتابة القبطية. فلو جاء لك في الامتحان من الكتابة اللي تدل على التواصل بين الشرق والغرب، تقول لي الكتابة القبطية. زي ما قلت لك، شرق بسبب ان احنا اخذنا منها حروف ديموطيقي مصري، غرب لان اخذنا حروف يوناني اغريقي. يبقى دي الكتابات بتاعتنا اللي هم الهيروغليفية والهيراتيقية والديموطيقية. لما يجي يسألك في الامتحان ايه السبب اللي خلى يحصل تطوير للكتابة؟ طبعا زي ما انت عارف يا حبيب قلبي، الهيروغليفية دي عبارة عن ايه؟ حروف. تخيل مثلا كده ان الحرف، انا مثلا عايز ارسم حرف الراء، فالراء دي هي عبارة عن رسمة للنسر، فانا قام جاي ماسك قلم وحافر في الحيطه نسر. كل ده عشان اعمل ايه؟ حرف واحد. فكده الموضوع صعب، فابتدى يطور الموضوع فظهرت الهيراتيقي، طور الموضوع اكتر فظهرت الديموطيقي، طور اكتر فظهرت القبطي. فالسبب في تطوير الكتابه اللي خلى الكتابه تتطور، عايزين يطوروها عشان يكون في تسريع للكتابه والتدوين، عشان يكون الموضوع اسرع. انا لسه همسك كل حرف ارسمه على الحيطه، وزي ما قلت لك الحرف بيكون رسمه، نسر بقى، قطه، بطه، شمس، قمر، ده الحرف رسمه تقعد تحفرها في الحيطه، فالموضوع صعب. عشان كده طور في الايه؟ في الكتابه. تمام. ادي الجزئيه بتاعت الكتابات. تعال بقى ركز كده معايا. لو جاء لك في الامتحان
مرحلة الكتابة الفرعونية اللي تعبر عن التواصل الثقافي، قلت لك الكتابة القبطية التواصل بين مصر واليونان. الكتابة الهيروغليفية شبه الهيراتيقية لأن الاثنين اتكتب بيهم نصوص دينية. تأثر العصر الإغريقي بالكتابة الديموطيقية لأن قلت لك اليونان أخذوا الديموطيقي فبقى يوناني وديموطيقي فظهر لنا القبطي. بردية إبرس اللي اتكلمنا عنها اللي بتتكلم عن الطب، دي بردية يا مستر اتكتبت بالهيراتيقي واتكتبت في العصر المتأخر. السبب في ارتفاع مكانة الكاتب لأن الكاتب كان ليه مكانة ليه؟ عشان الكتابة صعبة زي ما قلت لك، عشان تكتب حرف بتحفر رسمة فالموضوع صعب، عشان كده الكاتب يا مستر كان ليه مكانة، فالدولة كانت بتعفيه من الضرايب لأنه ليه مكانة. الراجل ده بيعمل حاجة مهمة جدا جدا وحاجة صعبة جدا محدش يقدر يعملها. من المصادر التاريخية اللي تعبر من المصادر التاريخية لدراسة الحضارات اللي اتكتبت باللغة الهيروغليفية هو حجر باليرمو اتكتب بالهيروغليفية. أهم دوافع المصريين القدماء في تطوير الكتابة، قلت لك ليه خلاهم يطوروا الكتابة؟ عشان الكتابة الهيروغليفية صعبة، قلت لك الحرف عبارة عن رسمة أو صورة وبتحفرها في حيطة. انتشرت في عهد الملك نخاو الثاني أنهي كتابة؟ تقول الديموطيقية لأن الديموطيقية دي ظهرت في العصر المتأخر والنخاو الثاني كان من ملوك العصر المتأخر. لما اجي اقول لك الكتابه اللي ارتبطت بعصرين مختلفين تقول لي هي الكتابه الديموطيقيه لانها ظهرت في العصر المتاخر وكمان قبل العصور المتاخره وكمان بعد العصر المتاخر استمرت مع القبطيه في ظهور اليونانيه. الكتابه التي تصف بالكتابه المتخصصه في مصر الفرعونيه هي الهيروغليفيه ان احنا بنسميها الخط المقدس. الكتابه اللي كان ليها تعدد في الاستخدامات هي الكتابه الديموطيقيه زي ما قلت لك بنسميها الخط الشعبي. الكتابة اللي تم وصفها بالشمولية هي برضو الديموطيقية وصفناها بالخط الشعبي. الكتابة عندنا بعد كده حاجة اسمها نصوص الأهرام وكتاب الموتى، الاتنين دول هنتكلم عنهم كمان شوية، دول اتكتبوا بالهيروغليفي. عرفت ان صلاة الملك نعرمر هي كمان اتكتبت بالهيروغليفي. بيقول لك سؤال، من المتوقع ان الكتابه اللي كانت موجوده في الاسره ال 28 مستر 28 يعني ده عصر متاخر، وانا لسه قايل لك من شويه العصر المتاخر زي اللي في نخاو الثاني اتكتب بالديموطيقي. كل دي اسئله عن الكتابات. من الكتابات اللي استخدمت في تدوين الكشوف الجغرافيه في عصر النهضه، عصر النهضه اللي هي الاسره ال 26 ايوه اللي برضه في العصر المتاخر ايوه يبقى ديموطيقي. كل دي اسئله عن الكتابات. من مراكز البحث العلمي اللي كان ليها دور في الحفاظ على السمه الاساسيه للحضاره، ركز بقى معايا. السمة الأساسية للحضارة يا مستر اللي هي المعلومات، فاللي كان ليها الدور في ده هي المكتبات بسبب وجود الكتب اللي فيها العلم. لكن السبب يا مستر في الحفاظ على الهوية واللغة المصرية هو جامعة اسمها جامعة أون، لأن جامعة أون دي يا مستر هي اللي حافظت على اللغة بتاعتنا وقت وجود الاحتلال، ما غيرناش اللغة بتاعتنا ولا هويتنا بسبب جامعة اسمها جامعة أون، عشان كده سميناها بيوت الحياة. طيب عرفت يا مستر ان جامعه اون هي حطت التقويم الشمسي، وطالما حطت تقويم شمسي شمس يبقى ده كده علم الفلك. عرفت كمان ان كان في ادب في مصر الفرعونيه، كان عندنا بيقول لك حاجه اسمها ادب يوجه نصيحه للحاكم او يلوم على الحاكم، وده كده اسمه ادب سياسي. والادب السياسي حبيب قلبي بيكون نوعين، يا مدح يا ذم. لو الملك قوي فاذا الادب بيكون سياسي بنقول في حقه كلمتين حلوين، لكن لو الحاكم كان ضعيف بنذمه يعني بنغلط فيه او بنلوم عليه. فلما يجي يسالك في الامتحان مين الملوك اللي هنمدحهم، اكيد ملك في فتره قوه، تختار لي بقى اي ملك كان قوي زي تحتمس الثالث، رمسيس الثاني، رمسيس الثالث، اي ملك قوي. لكن تفتكر مين اللي هنذمه؟ الملوك بتاعت الانتقال الاول، الملوك بتاعت الانتقال الثاني. طب العصر المتاخر هنذم ملوكه كلهم؟ لا، ما عدا نخاو الثاني وابسيماتيك لان هم كانوا اقوياء. خلاص كده تمام. طب تفتكر امنحتب الرابع هنعمل معاه ايه؟ قال لك هتذمه، زي ما قلت لك الراجل ده نشر الدين بالقوه فالمصريين ما كانوش بيحبوه، فاكيد في الفتره دي الادباء كانوا بيذموا الملك امنحتب الرابع. طيب عرفت من الملوك اللي كانوا موضع نقد، قلت لك هو ابيب الثاني لانه كان ضعيف، واخناتون عشان المصريين ما كانوا بيكرهوه، لكن اللي هيكون واضح مدح هو رمسيس الثاني والثالث وتحتمس الثالث. كتابات الموتى قلت لك دي كتابات كانت بتتكتب على البردي، وبالله عليك بقى ما تنساش معايا انت كان عندك كتابات الموتى نصوص توابيت نصوص اهرام. بص بقى كده معايا بالله عليك، احنا كان عندنا حاجه اسمها الادب الديني. الادب الديني ده زي نصوص الاهرام، ودي عباره عن كتابات بتتكتب على الاهرامات يا مستر، فدي كده ظهرت في الدوله القديمه. فلما تجيلك في الامتحان هتختار لي اي ملك من ملوك الدوله القديمه. كان عندنا بعد كده حاجه اسمها نصوص التوابيت، ودي ظهرت في الدولة الوسطى، فلما تجيلك في الامتحان تختار لي أي ملك من ملوك الدولة الوسطى. كان عندي بعد كده حاجة اسمها كتاب الموتى، وده عبارة عن شوية كتاب كده فيه شوية تعويذ.
اتحط مع الملك، ودي ظهرت في الدوله الحديثه. فلما تجيلك في الامتحان تختار لي اي ملك من ملوك الدوله الحديثه. فاول ما تشوف نصوص اهرام تشوف الاختيارات تختار لي ملك دوله قديمه. شفت نصوص توابيت تشوف الاختيارات تختار لي ملك من ملوك الدوله الوسطى. شفت كلمه كتاب الموتى يبقى تختار من الاختيارات ملك من ملوك الدوله الحديثه. كمان كان عندنا حاجه اسمها ادب الحكمه والنصيحه، والادب ده هو عباره ان انت بتوجه حكمه ونصيحه لحد، زي مثلا الحكمه اللي بيديها الاب لابنه، او الحكيم للناس، او المعلم للتلاميذ، دي هدفها العبره والموعظه. ادي كده الادب الديني. وكمان الادب السياسي زي ما قلت لك، يا اما بتمدح الملك يا اما بتذمه، لو قوي تمدحه، لو ملك كان ضعيف يبقى بتذمه. طيب يجي اقول لك في الامتحان من اقوال احد الحكماء: طوبى للذي يحمي البلاد، ودي بتتكرر جديد في الامتحان. اول ما تشوف المقوله بتاعت طوبى الذي يحمي البلاد ويوسع حدودها، المقوله دي بتنطبق على مين يا مستر؟ بتنطبق على ناس كتير، من ضمنهم تحتمس الثالث. مفيش تحتمس الثالث يبقى رمسيس الثاني، مفيش رمسيس الثاني يبقى رمسيس الثالث. تختار اي ملك عمل توسعات وحروب، يبقى المقوله دي تنطبق على رمسيس الثاني والثالث والثالث، بتتكرر كتير في الامتحان. طيب بعد كده كان عندنا علوم. قلت لك المصري القديم كان بيعمل تحنيط، والتحنيط ده عباره عن مواد كيميائيه، يبقى يثبت تفوقنا في علم الكيمياء. المصري القديم كان بيهتم بعلم اسمه علم الحساب، بيعرف منه بقى مواعيد الزراعه، موسم المطر، حساب الارض الزراعيه. فاكتر علم كان بيستخدمه في حياته هو علم الحساب. مشاريع البنيه التحتيه الزراعيه، يعني اهتميت بالزراعه، زي ما كده بنينا سد اللاهون، وزي ما قلت لك طالما بنيت حاجه يبقى ده كده علم الهندسه. الشمس بتيجي على وش تمثال رمسيس الثاني مرتين، مره يوم عيد ميلاده ومره اليوم حكم فيه مصر. شمس تيجي على وشه، شمس يبقى علم فلك، والتمثال ذات نفسه طريقه بنائه محطوطه صح، يبقى كده علم الفلك والهندسه. يبقى الشمس تيجي على وش تمثال رمسيس الثاني، ده بسبب تفوقنا في الهندسه والفلك. قلت لك علم الحساب ظهر بسبب جوانب اقتصاديه، قلت لك كنا بنستخدمه في الزراعه، نحسب موسم المطر، نحسب منسوب مستوى نهر النيل، نحسب مساحه الارض الزراعيه، فكده جوانب اقتصاديه. قلت لك ان احنا كان عندنا مقابر، المقابر الاول كانت حفره، بعد كده هرم، عده مصاطب، بعد كده الهرم المدرج، ثم الهرم الكامل، ثم مقبره منحوته في الصخره زي مقبره توت عنخ امون. فكده ده دليل على تطورنا اهو بسبب علم الايه؟ تقول لي علم الهندسه. المصري القديم كان بيجيب الرمله يعمل منها ازاز، ده بسبب تفوقنا في علم الكيمياء. زي ما قلت لك يا حبيب قلبي، يجي سؤال في الامتحان يقول لك ايه اللي خلى الاثار بتاعتنا او المقابر بتاعتنا؟ طبعا اي مقبره كان بيكون عليها رسوم، فايه اللي خلى الرسومات دي اللي في المقابر لسه موجوده لحد دلوقتي؟ تقول لي يا مستر بسبب تفوقنا في علم الكيمياء. هيحط لك معاها سؤال يلخبطك، هيحط لك معاها بسبب براعه الفن المصري القديم، اللي هو الفنان، يعني الفنان بتاعنا كان بارع وشاطر، ولا بسبب الالوان القويه المستخدمه، ولا علم الكيمياء؟ تقول لي علم الكيمياء. الالوان الكيميائيه اللي استخدمناها كانت كويسه جدا لدرجه ان الالوان ما راحتش، لسه موجوده، مش عشان الفنان شاطر، عشان الالوان اللي استخدمناها اللي هو علم الكيمياء. طيب عرفت ان اكتر فتره علم الهندسه وصل فيه الى ذروته يعني قمته هي الاسره الثالثه للسته، اللي هو عصر الدوله القديمه، لان دي الفتره اللي بنينا فيها الاهرامات. وما افتكرش ان في احسن حاجه هندسيه اتبنت في الدنيا احسن من الاهرامات. فاكتر فتره علم الهندسه وصل فيه لاعلى مكانه هي فتره الاسره الثالثه للسته، اللي هو عصر الدوله القديمه. كان عندي حاجه اسمها معابد جنائزيه، وعندي حاجه اسمها معابد الهه. عرفت معابد الالهه دي اللي بيتعمل فيها الطقوس اليوميه للمعبود، لكن معابد الجنائزيه مصر تخص الايه؟ الاحتفالات اللي تخص الفرعون او الجنائزات. عرفت ان الملوك اللي خلفوا القاعده بتاعت المعابد الجنائزيه هي الملكه حتشبسوت، لان المعابد الجنائزيه كان ليها قاعده ان الملك المعبد بتاعه ما يتكتبش عليه انجازاته. مين الوحيده اللي خلفت القاعده دي وكتبت انجازاتها؟ هي الملكه حتشبسوت. عرفت ان معبد الروميسيوم كان ليه وظيفتين، ديني لانه معبد، وثقافي لانه كان فيه مكتبه مهمه جدا، يبقى كده ديني وثقافي. مقبره توت عنخ امون يا مستر عرفتنا تفوقنا في علم النحت، زي ما قلت لك مقبرته منحوته في الصخر. لسه قايل لك من شويه علم الهندسه وصل الى قمته في الاسره الثالثه للسته، هي لو قال لك الدوله القديمه بسبب بناء الاهرامات. قلت لك المصري القديم كان بيبني المقابر الحصينه لانه خايف لو جثه الملك تتسرق، لان لو جثه الملك اتسرقت مش هيحيا تاني، يبقى بسبب ايمانه بالبعث والخلود. نفس الكلام المصري القديم كان بيبني المساكن من الطوب اللبن عشان عارف ان هو هيموت، يبقى بسبب المعتقدات الدينيه اللي هو بسبب ايمانه بالبعث والخلود، ان هو كده كده هيموت يا مستر، فمش مهم يعملها من حاجه جامده، يعملها من الطوب اللبن وخلاص.
من المدن اللي كان ليها دور سياسي وفني هي طيبة. طبعا سياسي عشان كانت عاصمة مصر وخرج منها أحمس اللي قاد الكفاح ضد الهكسوس، وفني لأن هي كانت مركز الفن والثقافة في مصر الفرعونية. أقدم مدينة ظهرت في مصر هي مدينة منف اللي عملها طبعا مينا. من المعابد اللي بتنتمي للدولة الحديثة هو معبد الروميسيوم اللي زي ما قلت لك ليه أهمية دينية وثقافية. الفنون، قلت لك المصري القديم يا حبيب قلبي كان عنده رسوم هزلية اللي احنا بنسميها فن الكاريكاتير. اللي هو ايه يا عمنا؟ يرسم لك رسمه ومن خلال الرسمه دي يعبرك عن الوضع السياسي والاجتماعي في الدوله بس بطريقه مضحكه او غير مباشره. زي كده لما رسموا صوره لقطه يقود مجموعه من الاوز، ودي طبعا الرسوم الهزليه، القط يقود مجموعه من الاوز. يجي لك في الامتحان يقول لك دي تثبت لك ايه؟ تقول لي فنان المصري القديم، براعه وقدره الفنان المصري القديم. يبقى اول ما تشوف الصوره الهزليه بتاعت القط اللي بيقود مجموعه من الاوز دي تثبت لك براعه الفنان المصري القديم في التعبير عن افكاره. عرفت يا مستر ان الفنانين كانوا مزدهرين في الجانب الغربي من طيبه بسبب وجود المقابر. عرفت كمان ان من المتوقع ظهور الرسم خلال احدى الاسرات من الثالثه للسادسه، ده كان في الدوله القديمه ثالثه لسادسه، لكن لو قال من 18 ل 20 يبقى دوله حديثه. عشان كده لازم تعرف كل الفترات بتاعت الفراعنه، تعرف الدوله القديمه اسره كام لكام، وسطى اسره كام لكام، حديثه اسره كام لكام. لازم تبقى حافظ الاسرات. يمكن ان تساهم الرسوم الهزليه في نقد اعمال بعض الشخصيات زي مين يا مستر؟ زي اي ملك كان فيه ضعف. خلاص كده يعبر فن الكاريكاتير قلت لك عن الوضع السياسي والاجتماعي. فن الكاريكاتير هي الرسوم الهزليه زي القط اللي بيقود مجموعه من الاوز بتوصف وضع سياسي واجتماعي بس بجانب ترفيهي وجانب لهو بطريقه غير مباشره يعني. عرفت يا مستر ان التماثيل كانت بتتعمل من ايه؟ كانت بتتعمل في الاول في عصور ما قبل التاريخ من الطين والعظم والعاج، لكن بعد كده في عصر الملك مينا اللي هو الأسرة الأولى وبعد كده الأسرة الثانية اللي هي العصر العتيق بقوا بيعملوها من النحاس، لكن بعد كده في أواخر العصر العتيق بقوا بيعملوا تماثيل حجرية. آدي الجزئية بتاعت التماثيل. كده خلصنا الدرس الأخير وخلصنا المراجعة بتاعتنا. في بقى حاجة قلت لك هقولها لك في آخر الحصة. عايز أقول لك أنت شفت وقت الحصة قد إيه وشفت المجهود قد إيه. عايز بقى أفاجئك وأقول لك إن أنا الحصة دي صورتها مرتين. المره الاولى صورناها وخلصناها، جينا ننزلها بعد ما نظبطها مونتاج لقينا ان هي كانت من غير صوت، فعدت الشغل ده كله تاني دلوقتي زي ما حضرتك ما شايف. فاكيد طبعا انت شايف المجهود اللي احنا عملناه النهارده ده كله. عايز اقول لك بقى ان انا عملته قبل كده، يعني انا الشغل ده صورته مرتين. فما تنساش بقى تقدر اللي احنا عملناه ده كله عشان حضرتك تعمل لايك وتعمل كومنت وتبعت الحصه لاصحابك وتطمني عليك بعد الامتحان. لو عايز البوستر ده اللي هو السؤال باجابه ده لازم تحفظه كويس، السؤال باجابته هتلاقي الامتحان كله من البوستر ده. هتكلمنا واتساب وهتلاقي رقم الواتساب في اول كومنت. اشوفك على خير، واتمنى ما يكونش في اي حد زعلان مني في اي شيء. لو اتعصبت عليك ولا حاجه في مره عديها، انت عارف ان انا بحبك يعني. اشوفك على خير الترم الثاني. السلام عليكم.